الباقيين يكون عضوا فاعلا ونجما ماسيا وسفيرا، لأن لو وجد الفرصة لشكر الله كثير كما يشكروا العلماء الآخرين الذي كانوا يظنوا هكذا ثم علموا فعملوا بنشرها بين الناس. سنناقشها أمور كثيرة، وعندنا بفضل الله نحتاج إلى التحفيز وإلى التشجيع، لأنه الإنسان يتكون من عقل وعواطف، والناس محبطين والمحبطين أكثر من الإيجابيين كما تعرفوا في الحياة، تكاد تجد في المئة راحلة. فنحل الإشكاليات هذه ونعالجها مع بعض بإذن الله عز وجل، ونشجع القادة الذين حققوا النجاحات. وهذا كله يحتاج إن شاء الله نحن نوازن بحيث أن احنا ندمج أكبر عدد من القادة في التحفيز، في المباركة، في التشجيع. شجعوا أنفسكم، لولا ظنيتم في أنفسكم خيرا. نريد نشجع أنفسنا، نشجع الجميع. فاليوم هذا يوم مبارك بيكون للأخوة اللي أول مرة يحضروا معنا من الأخوة والأخوات. هو يوم يعني مشكل العادة نحن نستضيف واحد كامل يعني نسأل كل المعلومات عنه، ولكن الجميع يشارك، الأسماء تشارك، اللي ما شارك الأسبوع القادم. عندنا قادة بيديروا اللقاء اليوم من الناس الذين نفتخر بهم، هو شيخنا الشيخ كمال الله يبارك فيه، بيدير اللقاء الأول لمدة 1:30 إلى 4:30 مع الأستاذة دارين والقادة الموجودين، ثم الأستاذة الفاضلة أم عبادة الأستاذة إخلاص الله يعطيها العافية ستدير اللقاء معنا مع السفيرة. وكلكم سفراء وكلكم إن شاء الله تديروا معنا الأمور، ونحقق نجاحات بكل المجالات، نجاحات شاملة صحية مالية علاقات اجتماعية تطور مهارات إن شاء الله. الآن أنا سأترككم مع القائد الحبيب والذي أفتخر به رفيق الدرب الشيخ كمال الدوسري ليقود هذه 1:30 معكم. فبسم الله يا أبا أحمد الحبيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حي جميع الحضور، أسعد الله مساءكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. نحن محاسبين على أعمالنا ومؤاخذين عليها، وكذلك كما هي الحال مع عباداتنا. فالسادة والسيدات الحضور، الزملاء الأكارم، الزميلات، القادة، الأعضاء، جميع المشاركين معنا سواء كانوا من الجدد، الأعزاء الأكارم، أتقدم إليكم وأنا أحمل مشاعر الفخر والاعتزاز بأن أنتمي لهذه الفكرة، أنتمي لهذه الفكرة الإيجابية الرائعة التي استطاعت يعني أن تغير من حياتنا جميعا وحياتي أنا شخصيا تفوقا على المستوى الشخصي الاجتماعي من خلال هذه الأنشطة والمسابقات واللقاءات المحلية سواء كانت والدولية. قمنا بتطوير العديد من الأشخاص سواء كان ماليا أو ذاتيا. طبعا ما كان هذا ليكون لولا توفيق الله سبحانه وتعالى وتوفير الدعم والتشجيع اللازم من إدارة ديكسن وإدارة الشرق الأوسط بالذات، وحييها وقدر لها هذه المواقف النبيلة. تعرفون نحن هي توفر لنا كل هذا الدعم من المنصة سواء من الإداريين، حقيقة لم يبخلوا بأي شيء. وكذلك القادة جزاهم الله عنا كل خير اللي سبقونا إلى هذه الفكرة، قدموا لنا المعلومات من خلال برامجهم التدريبية واللقاءات سواء كانت الخاصة والعامة طوال هذا الوقت، وأخص منهم هذا الجبل الهمام. يعني حقيقة الإنسان المحفز اللي وين ما وجد حرك الدنيا كالدينامو، احنا مسمينها قديما يعني من زمان دينامو ديكسن، يعني من كنا في الإمارات. أستاذ جمال المسعدي اللي هو صاحب هذه الفكرة وراعي هذه البذرة، أسأل الله أن يوفقه. اليوم تعرفون نحن قاعد نحتفل لأيام متوالية سبقت هذا اليوم بجني ثمار تعبنا وجهدنا في الكويت، في العراق، في الأردن، في كل مكان. أنا أهنئ نفسي وزملائي على هذا العالم الإيجابي اللي نعيش به. يعني حقيقة أنتم كلكم شفتوا الصور اللي طلعنا عليها قبل قليل من تكريم المنجزين في العراق في أربيل، كرنفال ولا أحلى منه. هذا الاحتفال يصير في وقت عصيب يمر في العراق، لكن عالم ديكسن عالم مختلف، نحن خارج الكوكب. أنا راح أسميه كوكب ديكسن. أتمنى أيضا لجميع الزملاء والشركاء الجدد التوفيق والنجاح في حياتهم المستقبلية اللي بدأوا مشوارهم معنا للتو،
وأقول لهم كلمة: اغلقوا صفحة اليأس، اغلقوا صفحة اليأس وافتحوا صفحة جديدة سوف نسطرها معا بخطوط من نور. والآن راح تبدأ معنا الأستاذة دارين، أظن هي موجودة، بس حابين نأكد على وجودها الآن. راح تبدأ معنا حقيقة في شرح موجز لهذه الفكرة الرائعة، لا تضيعوها. إن شاء الله راح تحققون آمالكم وأحلامكم، واللي نحن ما زلنا ساعين لتحقيقها. حققنا جزء منها وجزء كبير نحمد الله عز وجل، ولا زلنا نطمح إلى الكثير. في نهاية هذه الكلمة، قبل أن تتداخل معي الأستاذة دارين إذا كانت موجودة، بس أحب أتأكد تكتب لي أو إذا تظهر على الشاشة. موجودة. أستاذ كمال موجودة، أنا موجودة. حياك الله. تمام. الله يبارك فيك. أسأل الله أن يحفظنا ويبارك في أعمارنا ويجعلنا صالحين، ونعمل على تطوير أنفسنا ومجتمعاتنا ودولنا، وأن تبقى DXN كما عهدناها فخر واعتزاز بنظامها ومصداقيتها، وإضافة كبيرة لكل مخلص يحب أن ينتج ويكون صاحب يد عليا ويحب الإنسانية جمعاء. تفضل أستاذة دارين، المايك عندك. الله يبارك فيك أستاذ كمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا شركاء وشركات النجاح. حياك الله أستاذ جمال، أستاذ كمال، تحياتي للحضور جميعا. بداية رح أعرفكم عن نفسي. بيت القيادة والريادة، حياكم الله. الله يبارك فيك يا رب. بداية رح أعرف عن نفسي. أختكم دارين قدور أم مصطفى من سوريا، برتبة ماسي تنفيذي، وإن شاء الله القادم أجمل. حياك الله. طبعا أنا بعرف إنه معي وقت محدد، فلذلك ما رح أطول كثير. رح أبدأ. توكلت على الله. بس ننبه الأخوة الجدد إن هذه الفقرة فقرة الجدد الذي ما يعرفوا عن الشركة أي شيء. نعم. أكيد. اسمعوا لمدة 12 دقيقة أخواني أخواتي، من أجل تستفيدوا مثل القادة والقائدات، ثم 12 دقيقة تسألوا الأستاذة دارين بإذن الله عز وجل والأخوة القادة الموجودين. فحط يعني ضعوا الأقلام والأوراق أمامكم وننتظر استفساراتكم. تفضل يا أستاذة دارين، الله يحفظك. يزيد فضلك أستاذ. طبعا كثرت شركات البيع المباشر، ونحن في عصر التجارة الذكية أو الصناعة الذكية، لذلك يجب عليك أن تختار، وأن تختار مشروعك بعناية. وأنا اخترت DXN لأنها غيرت حياتي كما غيرت حياة الكثير من الناس، وأخذت على عاتقي أن أكون سببا في تغيير حياة كل سيدة. طبعا مع احترامي للرجال، أنا استقطاب نساء، سببا في تغيير حياة كل سيدة، كل ربة منزل. والتحية مني لكل ربة منزل صنعت الأجيال. تحية مني لكل أم وزوجة ومربية، ولكل موظفة كافحت واجتهدت ليكون لها بصمة وتترك أثر إيجابي وتربي أجيال. طبعا أنا أدعو كل سيدة وربة أسرة ومتعلمة وغير متعلمة وموظفة أو غير موظفة لتكون معنا وتصنع لنفسها مجد، وهذا مكانها بإذن الله. طبعا ما بدي أطول بالمقدمة، معي دقائق. رح أعرف شركة DXN. ما هي شركة DXN؟ شركة DXN هي شركة ماليزية الأصل، أسسها داتو كليم سيوجين، ولنا الفخر بإذن الله. أسست عام 1993 بتاريخ حافل من الإنجازات. خلال 29 عام تعمل بنظام البيع المباشر، واللي ما بيعرف نظام البيع المباشر رح نحكيه إن شاء الله بآخر اللقاء. نظام البيع المباشر والتسويق المتعدد المستويات حازت على المرتبة 15 عالمياً ضمن تصنيف جمعية البيع المباشر عام 2018. حائزة على أكثر من شهادة عالمية، أهمها شهادة الآيزو، شهادة حلال، وشهادة الجودة الأسترالية، والعديد من الشهادات. طبعاً في روابط وملفات بتثبت هذا الشيء. لها فروع في أكثر من 80 دولة بالعالم. تجاوز عدد أعضائها 12 مليون و700 شخص يعملون بنظام البيع المباشر. تختلف عن باقي شركات البيع المباشر بأنها تقوم بجميع العمليات التي يتم بها تجهيز المنتج لآخر مرحلة، ونحن نطلق عليه هون نظام التنين الأوحد، من زراعة وإنتاج وتعليب وتغليف وما إلى ذلك، إلى أن يصل المنتج إلى المستهلك اللي هو أنا وإنت. ولهذا ستكون نسبة المخاطرة 0%، وهذا أروع شيء بعملنا، بتكون نسبة المخاطرة 0%. فأنت مع مشروع عالمي
ما في ولا أي نسبة من المخاطرة. فبدل من أن تعتمد على الدعايات والإعلانات، نحن من يسوق منتجاتها، اعتمدت علينا كمستهلكين ومسوقين في آن واحد. تنتج شركة DXN أكثر من 200 منتج، وأهمها الفطر الريشي اللي هو الجانوديرما، حيث أمضى الدكتور داتو كليم سيوجين 10 سنوات من حياته في رحلة أبحاث عالمية عن هذا الفطر لإيجاد البيئة المناسبة لزراعته وإنتاجه بشكل يتناسب مع طبيعة هذا المنتج. يعتبر المنتج الأقوى حيث تم إدخاله في معظم منتجات الشركة لما له من قيمة غذائية عالية وخصائص علاجية. لذلك بيعتبر المنتج الأقوى، البعض بيطلق عليه إكسير الحياة، والبعض الآخر إكسير الحياة وملك الأعشاب. كثرت التسميات. تصنيف. ما هي أصناف منتجات شركة DXN؟ تصنف منتجات شركة DXN إلى 5 مصنفات، أهمها مكملات غذائية كالفطر الريشي وفطر عرف الأسد والإسبرولينا وما إلى ذلك. مشروبات باردة وساخنة مثل القهاوي والعصائر، كلياتنا بنعرفهم. مستحضرات تجميلية. مستلزمات العناية الشخصية كالمعجون والصابون. طبعا جميع هذه المنتجات طبيعية ولها قيمة عالية وخصائص علاجية. معظم هذه المنتجات داخل فيها الفطر الريشي. ما هو نظام العمل في شركة DXN؟ تعمل شركة DXN بنظام البيع المباشر، وهي مشروع ذكي وريادي. انتبهوا لكلمة ذكي وريادي. جعلت منا رواد أعمال ونحن في منازلنا، يعني أنا عم تابع عملي من هون من بيتي، من ضمن بيتي، وأنا ربة أسرة عم أشتغل بشركة DXN العالمية، وأصبحت رائدة أعمال. شركة DXN منحتني رقم عضوية عالمي، فأنا أمتلك كود خصم عالمي بمثابة جواز سفر. أنا هيك بعتبره جواز سفر باسبور، هيك بعتبر الكود العالمي اللي منحتني إياه شركة DXN. فأنا أتسوق من 80 دولة بالعالم. بهذا الكود أنا فيني أتسوق ب 80 دولة بالعالم، بالإضافة إلى موقع إلكتروني لمراقبة سير العمل. أنا براقب تطور فريقي من خلال هذا الموقع الإلكتروني اللي نحن بنسميه السيستم. كل شخص فينا عنده صفحة شخصية في يراقب فيها نقاط فريقه التراكمي وسير العمل، مين مقصر، مين عم يشتغل، وهكذا. كيف يتم تسليم الأرباح؟ في بعض الدول مثل تركيا، وأنا موجودة بتركيا، مقيمة بتركيا، بيتم فيها تسليم العمولة والأرباح عن طريق بطاقة ائتمان. أحيانا تسلم باليد، مؤخرا صارت تسلم باليد عن طريق تخويل. باقي الدول عن طريق التسليم باليد، والبعض كمان بالتخويل. أهم ميزات شركة DXN، انتبهوا هاي النقاط جدا هامة اللي بتميز شركتنا عن باقي الشركات الثانية، الشركات اللي بتعمل بنظام البيع المباشر. نحن شركتنا فيها نقاط قوة مميزة، أهمها العضوية مجانية. العضوية مجانية، أنت بتدخل بشركة DXN بدون ما تدفع ولا ليرة، مو مطلوب منك تدفع ولا ليرة، وقلما نجد شركات تتعامل معك بهذا الأسلوب. يعني تخيل أنت عم تدخل تعمل مشروع خاص فيك بدون ما تدفع ولا ليرة. المنتجات مستهلكة ومطلوبة، منتجاتنا مستهلكة ومطلوبة، كل شخص هو بحاجتها، نحن عم نستهلكها بشكل يومي في البيت. مشروع متنامي وهذا الأروع، والدليل 29 سنة عمر الشركة، حافل بالإنجازات والنجاحات ما شاء الله. طبعا والقادم أجمل. لست مقيد بزمان ومكان، نحن بنتمتع بحرية الزمان والمكان. أنا وين ما رحت اسمي مسوقة رائدة أعمال، وين ما رحت منتجاتي بشنتايتي، كود الخصم الخاص فيني أتحكم فيه. أنا موجودة ببيتي هون، ببيع بالعراق، ببيع بالإمارات، ببيع بألمانيا، وين ما حبيت بأي دولة موجود فيها فرع لDXN، فأنا ببيع وأنا من بيتي، من ضمن بيتي، من خلال السيستم اللي منحتني إياه. مشروع لا يحتاج إلى رأس مال، وإنما يحتاج إلى رأس يفكر. يأتي الربح بشكل بطيء لكن أكيد. الربح عنا بطيء لكن أكيد. وفي عنا خطتين بالشركة، هي خطة DSB وخطة IOC. طبعا هي الخطط هي ربح سريع لكن مو موجودة على كل الساسات. تمتلك نظام يميزها عن باقي الشركات وهو نظام التوريث. فعملنا يورث
لأبنائنا. تصور أنت عم تضمن حياة كريمة لأبنائك من بعدك، فهل هناك أجمل من هذا المشروع ومن هذا العمل؟ يعني تصوروا أنتم عم تبنوا لأولادكم في المستقبل مشروع عالمي. طيب كيف نحصل على الأرباح؟ كيف نحن بنحصل على الأرباح؟ نحن شركاء الشركة بالأرباح وليس برأس المال. الشركة قالت لنا أنتم شركاء بالأرباح وليس برأس المال. الشركة بتعطينا نسبة 71% من لما بتدخل العمل ويصير اسمك موزع. حطيت لصلاح لما واحد بتدخل العمل كله عضو الى صلاح معني ربع يشتغل او نقاطه نادمه او اعطيه فريق خليه يكبر مع فريقه لو سمحتوا رجاء لا بس في مايك مفتوح لو بتسكر من فضلكم. وين الدكتور عبد الله لو سمحت ممكن تسكر؟ خلاص سكر. تمام. منذ بداية دخولنا للشركة الشركة بتعاملك كشريك. تمام. نحن لما بنحقق التارجت المطلوب منا، الشرط اللي طالبته منا الشركة هو تحقيق 100 نقطة. طبعا الأستاذ كمان حكى لنا عن 100 نقطة اللي بتضمن شرعية العمل. فالشركة وضعت لنا شرط تحقيق 100 نقطة لنحصل على العلاوي، وهون بنبدأ بأخذ أول علاوي بنسبة 6%، وبتبدأ العلاوات بتتدرج إلى أن تصل إلى 70%، طبعا بإضافة العلاوات والحوافز. عندنا 3 خطوط للربح. الخط الأول من مشترياتك أو مبيعاتك الشخصية، تأخذ نسبة من الربح حسب النقاط التراكمية. الخط الثاني هو مبيعات فريقك اللي أنت بتأخذ عليه نسبة من الربح، طبعا لا يأخذ سابق من لاحق، أي الشركة بتعطيك على مبيعات فريقك. أنت اللي عم تدرب وأنت اللي عم تتعب، فالشركة بتعطيك على مبيعات فريقك. العلاوات، علاوة التطوير على 5 نجوم مؤهلين. علاوات القيادة 15% على كل ماسي مؤهل. علاوة مشاركة الأرباح العالمية، طبعا هي بدها الخطة حديث كامل عن الخطة التسويقية، نحن عم نختصر فقط. نهاية رح احكي كيف رح نبدأ بالعمل مع DXN. طبعا اللي عرف شو هي شركة DXN بده يخبرنا أو يسألنا أنا كيف رح أبدأ العمل. أنا بخبركم أولا، دائما في مقولة أنا بحكيها لكل الناس اللي بتبدأ معي: تعلم ثم تعلم ثم تعلم ثم تكلم. دائما نحن بنتعلم قبل ما ننزل للميدان. ممنوع حدا ينزل للميدان ويحكي عن شركة DXN أو عن منتجاته قبل ما يتعلم شو هي المنتجات، شو هي الشركة. في نقاط هامة جدا لازم نحن نعرفها، لربما تعرضت لسؤال أو اعتراض ما فيك تجاوب عليه. لازم يكون عندك ثقة من معلوماتك، لازم يكون عندك ثقة بنفسك إنه أنت مع مشروع عالمي، مشروع ريادي بإذن الله تعالى رح تنجح فيه. فلذلك لازم تثبت هاي المعلومات وتجهز نفسك وتنطلق تنزل للميدان. لذلك أنا بختصر عملنا ب3 كلمات: استهلك وشارك وابني. استهلك، أنا بدل ما استهلك من أي ماركت بستهلك من ماركت DXN، بحصل على أرباح من خلال كل منتج أنا عم استهلكه. كل منتج أنا عم استهلكه، أنا بحاجة الصابون بشكل يومي، بحاجة المعجون، بحاجة القهاوي والمشروبات. أكثر شيء أنا بحاجته هو الصابون والمعجون. في بيت ما بيستخدم الصابون والمعجون؟ أبداً، ما في بيت ما بيستخدم الصابون والمعجون. فلذلك نحن مستهلكين لأن بحاجة هذا الاستهلاك، وهي منتجاتنا نحن بحاجتها بإذن الله تعالى. فأنا عم أخذ منتج وبالمقابل عم أخذ أرباح. هي أنا استهلكت. شارك، أنا كيف بدي أشارك؟ أنا بشرب فنجان قهوتي وبصوره، بشارك الناس القهوة اللي عم أشربها، والناس عم تسألني شو مشروعك، شو هي قهوتك. تمام تمام؟ الله يبارك فيك أستاذ. نشكرك جدا على هذه التقديم الرائع والتعريف الرائع بشركة DXN. وحقيقة يعني ما تفضلت به أستاذة دارين هو يعني شرح موجز وسريع، ممكن ترجعوا على بعض الملفات أو الفيديوهات اللي كثير من القادة اللي تتكلم عن الشركة بشكل مطول مفصل، تعرض جميع الشهادات وكل الأمور اللازمة على ذلك. قبل أن أنتقل إلى القادة ومداخلاتهم السريعة، إن شاء الله كل مداخلة لن تتجاوز دقيقتين. أيضا أريد أتكلم في دقيقتين عن موضوع مهم جدا اتطرق له الأستاذ جمال المسعدي، اللي هو موضوع المسألة الشرعية أو الفتاوى اللي تتكلم على DXN. اليوم طبعا ما يسعني أن أشرح هذا الأمر أو أرد على بعض الفتاوى اللي ذكرت بعض الأمور التي هي ليست واقعا في DXN، لكن خلوني أعطيكم أمثلة عملية تشرح أو يعني خارطة طريق
تشرح لكم هذا الامر. هذه تعرفونها هذه؟ شو هي الاخوه اللي معهم صلاحيه الماك؟ شو هذه؟ حاسبة سيدي، حاسبة يا سيدي. يصير واحد يجي يقول لك هذه طياره؟ اكيد لا، مستحيل. هذا اللي قاعد يصير مع ديكسن. يعني يجيبوا لنا شغله لا نعرفها ولا سامعين عنها، ونحن نقر معاهم، مع كثير من اللي يفتون نقر معاهم ان هذه الشركات اللي فيها هذه الشغلات نحن ايضا نحرمها، ويا ريت يحرموها ومشكورين جزاهم الله خير. لكن المشكله يدخلون اسم ديكسن، ليش ما اعرف. هذا اللي قاعد يصير. لذلك انصحكم ان تراجعون سلسله كامله شرحت فيها العلل والشبهات اللي اوردوها على نظام ديكسن وهي غير حقيقيه. يعني من الاشياء سريعا اللي دائما يتكلمون فيها انه ليس الشركات ليس فيها منتج حقيقي. وانتم سمعتوا شرح الاستاذه ديران. يعني احنا ما نتكلم عن منتجات جايه من القمر، لا نتكلم عن حجر، ولا نتكلم عن يعني مثلا قلاده مدري ايش. ما قاعد نتكلم عن منتجات اصلا مو غير حقيقيه، منتجات يحتاجها كل بيت بشكل يومي. يعني في منتجات ممكن ما تحتاجها، يعني لربما تحتاجها في فترات معينه من العمر، اما هذه ما تحتاجها. ولذلك انا لا اريد ان اطيل في هذا الموضوع، فقط احيلكم الى شروحات موجوده وردود موجوده، واحيلكم ايضا على الفتاوى الجواز اللي افتوا بها علماء اجلاء لهم قدرهم واصحاب كعب طويل في مجال الاقتصاد، وتكلموا بشروط جيده جدا. نتمنى على كثير من الناس المطلعين على الجانب الشرعي ان لا يصدروا فتاوى مخصصه، ونحن معاهم في كل الشروط التي تذكر لحفظ حقوق يعني المتعاملين مع مثل هذه الشركات، من اشتراط عدم يعني عدم تساوي او اشتراط التساوي الطرفان في المبيعات، او اشتراط عدم صعود الخط التحتاني على الفوقي الى اخره، او ياخذ السابق من اللاحق. كل الشبهه اللي تذكر نحن نأيدهم فيها، بس خلي يثبتوها في ديكسن، وهذا عهد. يعني انا عن نفسي اتكلم، واظن اخواني نفس الشيء الان اللي يسمعون، نحن نكون اول الناس اللي نوقف مع يعني معاهم ونروج لفتواهم. هذا واحد. الامر الثاني، في بشرى لكل انسان محب للخير داعم لنهضه هذه الامه، ويريد ان يكون معول، ليس معول هدم، وانما يد بناء في اقتصاد مزدهر لهذه الامه، ويريد ان ينتشل هذه العوائل من الفقر. ان رئيس هذه الشركه اخبرنا في اكثر من مره أن مستعد لتغيير أي شغلة ممكن أن تكون مخالفة للشرع، وما علينا أن نوصلها. وهذا الذي حدث في مسيرتنا خلال 14 سنة. غيرنا بعض الشغلات والله هي مو بحرام، مجرد فيها شبهة، مجرد تكلموا عليها بعض الناس شلناها. أما يجي واحد يطالبنا أن نشيل شيء ما موجود عندنا، فهذا شيء يعني ربي لا تؤاخذنا. يعني شيء ما موجود عندك ويطالبونك فيه أن تلغيه، ما أعرف يعني، أو ينسبوا لك. هذا هو ملخص كلامي على موضوع الفتاوى، وأنتقل إلى القائد الهمام. هل ممكن تسمح لي بس أعلق شوية على الكلمة هذه ولا مش مسموح؟ طيب الله يجزيك الخير أبو أحمد ويبارك فيك. أنا بس أيضا نصيحتي للأخوة والأخوات، تقريبا أنت تقدر تعرف أيضا أبو أحمد أن بعض الأخوات مستغرب فكرة قائدة ومحبطة خلاص، أنه من فريقي فلان وفلان خلاص اقتنع بالفتوى وقال ما عاد أريد الشركة وما عاد كذا. يا جماعة الخير احنا الحين 20 سنة كل هذه الأنواع مرت علينا، لو توقفنا احنا لما رجعوا الأولين. فاللي يمشي قولوا بسم الله، اللي ما يمشي خلاص لا تقعد أنت، ارجع له بعد فترة. فما يقعد أنت يخوفك أنت، الرزق بيد الله والناس كثير، وسيظل من يقتنع بالحلال ومن يقتنع بالحرام. تقول له بنك إسلامي يروح يدور بنك ربوي. فاحنا في صراع مع أنفسنا ومع الناس مع من حولنا. لكن أنت كقائد اثبت ثبتك الله. لو ما ثبت أبو عاصم كنت أنا أول الراحلين من هذه الشركة، لأن أبو عاصم قال بعد الفتاوي هذه أبو أنس اللي رحنا وياك للشيخ الحداد من أول شيء، وأنت تريد تودينا عند شيخ ثاني مشان تقنع الناس. هؤلاء لو وديت لهم من أي شيخ بيقولوا لك نفس الكلام، إنك شرحت له غلط. فأنت تريد تستفيد، أنت مقتنع. قلت أنا بالنسبة لي مقتنع، بس أخواني الناس الطيبين هؤلاء قال هذا شذ الأنواع يرفضوا. فهذه نصيحتي لكل أخ. وأنا أحيي القائد عبد الله رياش، أبو زكريا وكيلنا الحبيب، الاستاذ فراس، القائد ام عباده، الاستاذ حارث، الدكتور عبد الله خليل، والقائد الكبير ابو نعمان اللي مشرفنا اليوم. واطلب من الاخوه ان ياخذوا واحمد الله في ما شاء الله ان يجعلوا هؤلاء الصور الطيبه قدوه لهم، يفتحوا الكاميرا، يغيروا اسمائهم. الجدد بحاجه الى الاطمئنان ان قدامهم ناس
مش كله DXN ولا بنستوشن ولا شو هذا. نعم. الله يحفظكم استاذ جمال، انا معي قائمه طويله، اللي ما شايف صورته ما اقدر اقدمه والله. ايوه صحيح موجود. ايوه، واحنا قلنا مشان الوقت اللي بعده، يعني مشان الاسابيع تكون معها. حارة اليوم شرفنا. بعد راح يتكلم، يكون معاه دقيقتين، ربي يحفظكم، حتى نستفيد من كل الموجودين. بالامكان يا ابو احمد، نعم. احمد ممكن انت انا بس دقيقه فقط، يعني في هذا الناحيه الشرعيه انا قد اختصرتها بحاجه ممتازه جدا. الله يبارك فيكم، بارك في الجميع الحضور من الاخوه والاخوات الطموحين والطموحات. عندما في الناحيه الشرعيه كل واحد يشتي من مثل ما ذكر ابو انس من الشيخ اللي يريد، واحنا نخطئ في اننا ناتي بالفتاوى اللي حصلنا عليها في شرعيه الشركه، ونشتي نروي اللي هم ضدها، هم مش مقتنعين باللي يجيبونا. فانا اختصرتها بانه الاعضاء مثل هذا اللقاءات والتدريبات ان يعرف نظام DXN، يعني اني اتحول انا فاهم النظام بشكل جدي وشكل واضح جدا. من أين تأتي الأرباح؟ لما تقول الشركة عندما تعمل كذا وكذا أنا أجيب لك وأجيب للفريق حقك من أرباحي. الشركة إن شاء الله تدي لي المصنع حقها كلها، لو اديت حتى 20 شخص ايش دخلهم؟ شركة رضيت نفسها بهذا النظام. فالوضوح عند العضو هو اللي يستطيع، من شكك في الناحية الشرعية جيب الفتوى، وهذا نظام DXN وانتهى الموضوع بدون ما نجيب له فتوى مقابل فتوى. هذا باختصار شديد، وهي الحل الأساسي التعلم. من امتلك المعلومة حول الخطة وتفاصيل العمولات من أين تأتي والأرباح وعلاوات الأرباح كلها واضحة مثل الشمس، ما يحتاج أنك تجيب له فتوى مقابل فتوى، لأنه يحدث عناد. هذا باختصار يا أبو أحمد. الله يبارك. أعتذر أن أنا بقادر معي عمل ضروري، ما عاد بستمر معكم، وبارك الله في الجميع الطموحين والطموحات. معذور، بس والله اللي قلته كلام درر، لأنه صدقوني اللي فاهم النظام راح يقول له شيخ أنت تتكلم عن شيء ثاني. صحيح على طول، يعني هو يرد ما يحتاج لا فتوى مقابلة ولا شيء، راح يقول له أنت تتكلم عن شيء ثاني. يعني هذا ما شيء أنت اخترعته من راسك أو جبت نظام أو جيب الفتوى، أو يا أبو أحمد خليه يجيب الفتاوى دائما اللي يحرموا لأسباب كذا كذا، مثل ما أنت ذكرت إنه المنتجات ليست حقيقية وإنها كذا، يجيبوا 4-5 أسباب. قارنها بالنظام. أنا دائما أرد على الكثير بدي يجيبوا لي أقول لو ينطبق سبب واحد من الأسباب اللي ذكرها الشيخ دي أفتى فيها، سبب واحد في نظام DXN أكون عدول DXN أنا أول واحد. والله كلنا. ابو زكريا انا من رايي ان تعرف المجادل من الذي يريد يسعى للنجاح، لان ابو احمد عارف واحد اتصل لنا يقول يا جماعه الخير حلوا لي مع فلان، اقول له شركه ماليزيه، يقول لي شركه يهوديه، ارسلت له صورتي انا وولدي وزوجتي نشتري المنتجات، قال هذا فوتوشوب، هذه يهوديه ما في ماليزيا ولا شيء. يعني عنزله وطارت. فيشوفوا الشخص من البدايه هل يريد ينجح، يسال السؤال. لو جبت لك الفتاوي والادله هل بتستمر معنا يا شيخ؟ الشيخ نفسه ولا بس تعذر فقط. ابو زكريا عارف يوم جو ابو ظبي هذاك الشيخ قال واحد انا ما اريد من الشيخ هذا واثق فيه، قلت تحبه؟ قال ايوه. تجي على البيت قلت ايش رايك تجيب تسمع المحاضره، اذا اقتنع ولا تقول له حلال ولا حرام، راح اشترك على طول. ها شيخ وش رايك؟ قال على بركه الله، والان عضو معنا من 20 سنه. فهو احيانا السائل يروح وخايف مرعوب يقول لك ابتعد من الشبهات يرحمك الله، قدوا يخوف لك الجماعه كلهم. طولنا عليك ابو احمد، الوقت عند ابو احمد يا ابو زكريا. والاستئذان ما يحتاج اي واحد يستاذن، اي واحد مشغول ما يستاذن، اي واحد مشغول ما يستاذن، يخرج على طول، يخرج على طول على البيت بيته، يعني مشان الوقت. والله القائد ابو نعمان حياكم الله. عبد العزيز الاصبحي احد اهم قاده DXN، حقيقه رجل معروف يعني شجاعته وصدعه في الحق، وانسان صاحب حقيقه فيديوهات رائعه تعريفيه جدا، من اجمل الفيديوهات اللي صورناها في الرحله في كمبوديا. استاذ ابو نعمان ايش هي كانت عنوانها؟ سلسله المغرر بهم. سواء سلسله المغرر فيهم الناس المفكرين. وقبض علي انا يمسكني لازم تحقيق حلقه كيف غرروا فيك في DXN نفس الشيء. ها عندك دقيقتين تشاركنا في يعني اخر ما توصلت اليه، اخر الانجازات، ايش النصيحه اللي ممكن تقدمها للاعضاء المتواجدين معنا اليوم؟ حياكم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جود مورنينج DXN، حيا الله جميع القاده. والله نحن نتمنى دائما انه نكون موجودين في هذه اللقاءات، لكن احيانا يعني بسبب الانتقال الجديد الى تركيا فالترتيبات والانشغالات تحول بيننا وبين الانضمام.
ذكرتني بسلسلة المغرر بهم، هذه من النقاط اللي كانوا الناس يجي يقول لك يا أخي. طبعا أنا كنت أصور المقاطع في ماليزيا، وأصور المجمع اللي أنا ساكن فيه والرفاهية اللي أعيشها بفضل الله سبحانه وتعالى من وراء العمل في DXN. وكنت أعمل إعلانات ممولة في الفيسبوك، فكانوا يدخلوا لي ناس يقولوا لي أنتم تكذبوا على الناس وأنتم تغرروا فيهم وأنتم مش عارف إيش. لما قالوا لي هكذا طرأت الفكرة على بالي إني أعمل سلسلة وآخذ مجموعة من القادة الناجحين في DXN، كيف كانت حياتهم قبل الانضمام إلى DXN وكيف أصبحت حياتهم. وكنت أختم دائما حلقاتي إن كان هذا هو التغيير الذي تقوم به DXN، هو هذا التغيير الذي يتحدثون عنه، فنعم التغيير، نعم التغيير، هذا هو التغيير المطلوب. نتمنى من كل الشركات أن تغرر بالناس بهذا الشكل، تشيلهم من حالة الفقر والضياع إلى حالة الرفاهية والحياة والمستوى الأعلى من أساليب الحياة. طبعا من ضمن الأمور يعني في ناس كثير طبعا تغيرت حياتهم بشكل كبير جدا. يعني في ناس أوكي يعني تغيرت حياتهم النفسية، تغيرت حياتهم الصحية، في ناس تغيرت حياتهم كلية، صحية ونفسية ومالية. في من بعض الحجج أنا حابب أتكلم هنا عن يعني بعض الناس اللي يتكلم عن أسعار DXN أنها غالية ومش عارف إيش. نقول أسعار DXN بالنسبة للعضو المنتمي إلى DXN يعني تمر تقريبا ب4 مراحل. المرحلة الأولى تكون الأسعار غالية عليك. المرحلة الثانية تصبح الأسعار رخيصة بما تحققه أنت من عائد. المرحلة الثالثة تصبح الأسعار مجانا، المنتجات تصبح مجانا أصلا، لأنه ممكن تطلع نفس المنتجات اللي تشتريها هي نفس عمولتك اللي تطلع لك. المرحلة الرابعة تصبح مجانا وتحصل على راتب أو عمولة شهرية. فأين تجد شركة مثل هذه؟ نحن الآن يعني أنا أضرب مثل، اشتغلت أنا في الإمارات في الغربة يعني 18 سنة في منصب مرموق في شركة مرموقة. خلال 18 سنة وبعد الانتهاء من 18 سنة ما حققت الدخل اللي يتحقق من DXN في خلال سنوات بسيطة. فأنت أخي الكريم أول شيء إذا جيت من جانب العائد المادي تعال فكر أنت كم يحتاج لك أنك تعمل، خلينا نقول كمدير عام، ما نقولش كعامل كموظف كمحاسب لا، مدير عام شركة تستلم مرتب محترم. كم يعني يتطلب منك الأمر أن تستمر في هذا العمل كم سنة على أساس أنك تصل إلى سنة من السنوات يصبح دخلك الشهري أو راتبك الشهري منها 4 أو 5 ألف دولار. تحتاج إلى سنوات كثيرة وربما تصل إلى 20-30 سنة وأنت ما وصلت إلى هذا الدخل. عندنا في DXN ناس حققوا هذا الدخل في خلال 2 3 سنوات 4 سنوات، خلينا ما نكون مبالغين، بتكلم نقول خلال 5 سنوات ممكن وصلوا إلى دخل 5000 أو 6000 دولار. بينما في الحقيقة في ناس وصلوا إلى ما هو أبعد من ذلك بكثير ومبالغ كبيرة جدا. فأنت تتكلم عن شركة يعني ما عاد فيش مجال إنه نجي نتكلم نحن هل هذه الشركة حقيقية أو مش حقيقية. نحن تجاوزنا هذا إلى مراحل أبعد من كده الآن. يعني صعب إنك يعني جمال المسعدي أول ما انضم لDXN كان لما يكلم الناس يفكرون أنت هذه أوهام، هو يتكلم بنفسه إنه حتى لما صار يروح رحلات إلى سويسرا إلى أفريقيا إلى مش عارف أوروبا وبرضه كمان كانوا ما يصدقون. يعني أنت يعني لازم تروح تجيبوا هذا الشخص معك وتقطع له تذكرة وتصفره معك وتوريه بشوف أنا سافرت أنا هنا موجود أنا. فتخيل يعني الناس يعني ما يتخيلوش العائد. العائد ما أتكلم عن عائد مادي، العائد الدنيوي اللي تحصل عليه من DXN أنت يستغربوا أنك ممكن تحصل عليه من DXN. في أحد الأخوة إذا تسمح لي أبو نعمان، كلامك جميل جدا ومداخلة ولا أروع منها وما شاء الله إضافة رائعة. نحن مع DXN حقيقة قاعد نحقق عوائد وننمو ماليا بشكل لا يمكن أن نقارنه بغيره من الأعمال. معذرة منك الوقت يعني ضيق جدا ومعي قائمة طويلة فأريد أسمع مداخلة. نعم انتهت الدقيقتين؟ ثالثة والله 3 دقائق بعد. ممكن أدفع وأزود أدفع أعمل رصيد. حول لي راويني الوصل وبعدين خلاص تفضلوا جزاكم الله خير. الأستاذ نادر عثمان بما أنه طالع نلحق عليه، يعني إذا ممكن تشاركنا الآن بكلماتك وتحفيزك الرائع أستاذ نادر.
والاستاذ نادر اذا في امكانيه ولا وجايب معاه ام عمران زوجته برضه موجوده. نعم. لا قاعد يعطينا درس يعني. ما في صوت، قل له ما في صوت. ما في صوت. تمام. صوتي الان واضح؟ الان تمام. تمام. السلام عليكم ورحمه الله، تحياتي للجميع. طبعا الله يبارك لنا فيكم. طبعا انا الان عم بوفق بين العائله والدي اكس ان، وهي من جماليه الدي اكس ان حقيقه، انه بامكانك تكون انت مع العائله وتكون مع الدي اكس ان. الله يحييكم جميعا. حقيقه يعني سمعت انا الحديث اللي دار حول الفتاوى وكذا، مثل ما تفضل شيخنا الاستاذ كمال الدوسري، انه اساسا النقاط اللي ذكرت بالفتوى، اخر فتوى صدرت، لاحظت انه النقاط اللي ذكرت هي مناقضه تماما لنظام الدي اكس ان. فيعني بنرجع بنأكد على هي النقطه. يعني الدي اكس ان نظام عادل، نظام عادل يتوافق مع الشريعه الاسلاميه. كنت في حوار مستاذ باحدى المرات مع حضرتك قال انه دي اكس ان هل هي صممت قوانين الشريعه الاسلاميه؟ فكان الاجابه تذكر استاذي شو تتوافق مع الشريعه الاسلاميه، لانه اساسا الشريعه الاسلاميه هي العدل. فاي شيء بيكون يعني مضمون العدل يتوافق مع شريعه. فمضمون العدل يعني دفع العمولات، مضمون العدل بترتيب الاعضاء ورتبهم، مضمون العدل بالعمل والجهد، وكل حدا سبحان الله ياخذ حسب جهده تماما، وما في اي حدا يظلم بهذا النظام. فلذلك سبحان الله موضوع الان مثل ما كمان تفضلوا الاخوه انه خلص شيء انتهى. يعني دي اكس ان اساسا بعيده كل البعد عن موضوع انه يكون فيها شبهه او فيها حرمانيه. منتج حقق صدر دي اكس ان جنى $10 وما قبضون، ولو كانوا تاجلوا، ولو كان اصبح مثلا مشكله في بلده او بالسيستم اللي بيتبع له، ولكن بالنهايه قبض سبحان الله. فهذا الامر حتى شفناه مع الاخوه اللي موجودين بسوريا، تاخروا بسبب عقوبات دوليه. يعني تخيلوا يا جماعه الخير انه دي اكس ان حتى مع العقوبات الدوليه وهي حافظت على حقوق الاشخاص. يعني انا بدي الفت انظار حضراتكم لهذا الامر. انا بعرف شركات عالميه بهيك ظروف تلغي اساسا عمولات، انه اخي هي البلد فيها اعضاء، نعم فيها ناس لها ارباح، ولكن من حق الشركه ما زال اجبرت على انه تنفذ عقوبات دوليه على بلد، اذا هي كمان ايضا تلغي عمولات. خلص تلغي عضويات وعمولات. دي اكس ان ما عملت هيك واخذوا حقوقهم. فسبحان الله ما بدي اطيل انا على الاستاذ، ايضا نعطي يعني الفرصه للجميع. دي اكس ان نظام الله يبارك فيكم، نظام عادل حقيقي يتوافق مع شريعتنا الاسلاميه. والاستاذ قبل شوي قال انه يعني نجني ثمار دنيويه، لا بل وثمار ان شاء الله تعالى للاخره باذن الله. ربي يبارك في الجميع وانا معكم. حياك الله، مرحبا، حيا الله ابو عمران. حبيبنا الغالي الاستاذ خالد المعمري. استاذ خالد المعمري معانا صح؟ نعم. خلينا نسمع صوتك، مداخلتك معنا وحدثونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أريد حديث عن آخر الإنجازات، كيف طرق المتابعة، كيف طرق البناء، كيف توعوا الأعضاء اللي موجودين معاكم، تنقلوا لها خبراتكم. أنتم قادة ناجحين كبار ولكم أثر كبير يعني، فيا ريت تحدثون الأخوة الجدد عن هذه التفاصيل. بارك الله فيكم. حياكم الله شيخنا شيخ كمال، أهلا وسهلا فيك، وأحييك أنت والأستاذ أبو أنس، حياكم الله جميعا قادتنا الأجلاء. لكم التحية والإجلال. الصوت واضح؟ واضح نعم واضح، تفضل. طبعا هي رسالة لكل الأخوة الجدد الذي معنا اليوم، أن تكونوا برفقة هؤلاء القادة، برفقة هؤلاء النماذج، برفقة هؤلاء العمالقة في هذه الصناعة الرائعة، ومع هذه الشركة الممتدة على مستوى العالم، والتي تعتبر من أوائل الشركات في صناعة البيع المباشر. فالقضية وما فيها هي مثل ما تفضلوا الأخوة، أنه تبديل في الاستهلاك، وأيضا أنه كيف أنا أتابع هؤلاء الشركاء، أتابع الشركاء وستكون إنجازاتي كبيرة بمتابعتهم عندما تكون أنا مثلا أكون أنا قدوة في هذا المشروع.
من أولا بداية من الاستهلاك، تكون استهلاكاتي أو منتجاتي الاستهلاكية هي منتجات DXN، ثم تكون أيضا كل أعمالي مثل ما أشوف أنا أغلب القادة وهو برفقة شركائي في النجاح، وهو يمارس عمله التكسيني وكأنه يقول لهم ها أنا أتابع وأنتم يعني بالقدوة، وكأنه يعلمهم بالقدوة. وهكذا فعلا هم التكاسنة الرائعون من يكونوا قدوة لفريقهم في المتابعة، في الاستهلاك، في أيضا يعني بذل العطاء للآخرين. يعني كن معطاء، كن صاحب خير كبير، وتابع الناس بكل شغف. أيضا تتابعهم من خلال أنه أنت الآن بدأت تستقطب هؤلاء الأعضاء الجدد، وفي كثير اليوم جدد نحييهم يعني، ونقول لكم كل الأخوة وكل الشركاء الذين معنا اليوم جدد، نبارك لكم انضمامكم إلى هذه الشركة، نبارك لكم تعرفكم على صناعة البيع المباشر ومع شركة عملاقة عالمية. يعني بإذن الله عز وجل ستعود عليكم بالخير الكبير من خلال الفائدة الصحية والفائدة المالية، ومن خلال الفوائد الأخرى سواء السفر والترحال وغيرها من الفوائد الاجتماعية والفكرية وغيرها من الفوائد. طبعا هؤلاء الأخوة الجدد لا نخفيكم أنه متابعة الشركاء تكون أن تكون أنت إنسان لك بصمة في هذا المشروع. كيف تكون صاحب بصمة؟ تكون صاحب بصمة أولا بأنك تتعلم المشروع حق التعلم. كن يعني إنسان يحب أن يتزود وأن يتعمق في هذا المشروع. فيعني أغلب الشركاء وللأسف الشديد ينصدم ببعض المعلومات ويتوقف. وما هو السبب في ذلك؟ السبب في ذلك هو أنه يعني لم يسمح أو يتيح لنفسه أن يتعلم هذا المشروع، أو أنه لم يفرغ كأسه. وبعض الناس يفرغ نصف الكأس، بعض الناس يفرغ ثلث الكأس. ولذلك عندما تفرغ كأسك وتسمح لنفسك بالتعلم، فعلا أنت ستبحر في هذه الشركة وستتعلمها من أول يعني معلومة فيها أو منذ تأسيسها. لكن عندما لا تسمح لنفسك أن تنصدم باعتراضات، تنصدم بواقع يعني من الإحباطات، تنصدم مثلا بعض الأوقات من الأهل أنهم لا يكونوا لك داعم، وهذه واجهناها كثيرا. لكن عندما تسمح لنفسك وتتعمق مع الشركة، أنت فعلا ستتعرف على عالم متميز، عالم من الصحة، عالم من الثراء، عالم من الأشياء التي كنت لا تعرفها قبل مشروع DXN. ومتابعتنا للشركاء جميعا هو بكل حب وبكل يعني اهتمام، أنه نحن معكم في هذا المشروع، ونحن يعني نمضي في المشروع قبلكم، أو الأشياء التي وقعنا فيها وأخطأنا فيها سابقا لن تقعوا فيها. لماذا؟ لأننا سنوضحها لكم وسنبين لكم هذه المضبات التي حصلنا عليها أو يعني واجهتنا في طريقنا مع مشروع DXN. وكذلك خالد، يعني جزاك الله خير على المداخلة الرائعة حقيقة، ويعني نصائح جميلة ثمينة ينبغي كل الأعضاء يخلونها نصب عينهم. الأستاذ حارث الجنابي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حي الله شو أخبارك؟ وحي الله كل الأخوة. أنت شو مسوين بالفيل؟ شو مسوين؟ دوخت العالم، ما تقول لي شو مسوين؟ ليش ما سوينا شيء؟ هذا يعني لا على ما شاء الله الحفل الرائع. هذا الشيء جزء بسيط من العراق، يعني ما يعني الحضور كان جزء بسيط من العراق. زين، فاحنا اليوم نتكلم عن يعني قادة وقائدات في العراق ما برزوا إلى الآن، ما برزوا إلى الساحة. أنا بدي أسألك سؤال. يعني أنت كأحد الحضور، وأنا أعرف يعني رجال أنت من أهل المساجد ومعروفة خلفيتك وثقافتك. اليوم اللي شفت الحدث اللي في العراق وأثر على المجتمع في العراق وعلى الناس البسطاء والناس اللي تغيرت أحوالهم، أكيد أنت شفت طبقة الحضور والكم الهائل، وهذول كلهم ناس ناجحين حقيقة. أنا حسب ما بلغني أن الإحصائيات بلغت أكثر من 2000 الحضور تقريبا، 2500 شخص تقريبا الحضور. ما شاء الله، ربي يبارك. شنو انطباعك وانت ترى هذه الناس كلها الآن محققة نجاحات وقاعدة تحتفل بإنجازاتها؟ والله أنا ما راح أنقل انطباعي، لأن أنا عندي انطباع مسبق وثقة الحمد لله رب العالمين في عملنا، يعني شلون أقول لك، عندي وضوح رؤية. لكن أخذت انطباع الناس اللي حضروا لأول مرة ممكن لهذا التكريم أو لهذا الحدث، أو بما نقل لهم أيضا ناس ما خلف الكواليس
تغير انطباعهم تماما عن الفكره من حيث القانونيه، من حيث الشرعيه، من حيث النجاحات، من حيث قوه المنتج. قصص النجاح اللي حدثت او اللي شفناها في الملتقى التكريمي كانت متنوعه، كانت من ضمن من فئه النساء، من فئه الرجال، من فئه كبار السن، من فئه الناس اللي عندهم ممكن عوق جسدي، من فئه الناس اللي هم ما متعلمين وممكن هم اميين لا يقرأ ولا يكتب، من فئه الناس اللي هم عندهم شهادات عليا. فهذا ما يدل الا انه يدل انه مشروعنا مشروع قوي، شركتنا شركه قويه تناسب الكل. يستحيل. دقيقه استاذ حارث، شنو تقول للناس اللي حاضرين معانا جدد اليوم وقاعد يستمعون لكلامك؟ شنو النصيحه؟ أنا اقول النجاح في هذا المشروع يحتاج فقط الاستمراريه. يعني البارحه كنت اقرا في كتاب اسرار العقليه المليونير، يقول من المبادئ الاساسيه للملياردير او للمليونيريه او للاشخاص الاثرياء انه لا ينظر الى الوقت بل ينظر الى النتائج. فاليوم احنا كمشروعنا مشروع DXN هو ناجح، فقط تحتاج الى الوقت لتصل الى النجاح. يعني انا كشخص بدات بهذا المشروع تاخرت لكن وصلت ولله الحمد، وغيري ممكن حقق باقل مده، لكن الاستمراريه هي اساس النجاح. بارك الله فيك وشكرا لك على هالمداخله الرائعه. جدا سعيد اليوم تواجدي مع القاده. انبه على كل الاخوه اللي ترى الاولويه للي فاتح الكاميرا. ما يعني انا موجوده عندي قائمه اسماء لكن ما اشوفهم، ما ادري موجودين او لا. الان مع المايك مع الاستاذ عبد الله الرياشي. عبد الله رياش، عفوا. استاذ عبد الله معانا موجود، نحييك ونرحب فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا، حياك الله. أسعد الله أوقاتكم وصباح الخير DXN. حياكم الله يا شباب. حيا الله الرواد والرائدات المتواجدين على منصة النعمة التي جمعت يعني نعمة كبيرة لمن يريد أن يستثمرها. يا شباب، نحن الآن على جوجل زوم على برنامج يجمع عقول ريادية من كل العالم. جمعتنا منتجات، جمعنا مشروع، نستطيع أن نتعلم كلا من بلده، كلا في وطنه، كلا في مكتبه، كلا في بيته. معناته نحن في نعمة والله نستشعر بها. هنيئا لكل من عرضت عليهم الفكرة، وهنيئا لأن الفكرة عالمية. الأخوة الجدد، وحي الله أولا وقبل كل شيء الأخوة الذي يديروا اللقاء، الأستاذ جمال، الأستاذ كمال، وكل المتواجدين. الله يغني. يا شباب والله يعجز اللسان عن الشعور بالأخوة الجدد. أهلا بكم ومبارك لكم معرفتكم لهذا المشروع. يعجز اللسان ويعجز الوصف عن وصف هكذا مشروع عرفتموه. من بيوتكم ومن بيوتنا ندير عمل في العالم. شركة فاتحة فروعها في كل دول العالم، وفرت منتجات فريدة، منتجات استهلاكية كل إنسان محتاج لها. إذن السوق مفتوح، منتجات كل إنسان محتاج لها. أتاحت لنا أحقية التسويق وتحقيق المبيعات والحصول على أرباح. فأين نجد هذا؟ يفتقد هذا المشروع تجار كبار. التجارة الواحد يفتح له محل بكذا 100,000 بحسب عملة بلده، وبعدين يحتاج محل، وبعدين جلوس في محله من أجل الربح. ونحن وأنتم سويا امتلكنا أحقية الأرباح من شركة فاتحة مصرية، فاتحة مراكز المبيعات في كل دول العالم. المنتجات استهلاكية والناس متواجدين والإنترنت موجود. دوركم أن تتعلموا هذه المنتجات، أن تحطوها في الرفوف. أين الرفوف يا أستاذ كمال؟ حالة الواتساب أين الرفوف يا شباب؟ صفحات التواصل الاجتماعي، حط منتجاتك في الرفوف. الناس يسألوك من أي بلد كان. دورك تروح لقناة التليجرام أو إلى موقع الشركة وتختار أين أنت يا أستاذ؟ يقول أنا في تركيا بورصة. طيب انتظر، هذا عنوان بورصة وهذا رقم التخفيض، ويروح يشتري في بورصة ونربح في اليمن.
كذلك الاستاذ كمال في بورصه، الناس في دول افريقيا يروحوا يشتروا في تركيا. فنحن يا شباب امام مشروع يحتاج ان تصبروا استاذ عبد الله، تعرفوا وتستفيدوا. اعذرني على المقاطعه، كلامك شيق وجميل وجزاك الله خير على هالنصائح الرائعه. الان مع الاستاذ الرائع مقدم الجماعي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا مرحبا، حياك الله، نورتنا. حيا الله استاذ كمال، حيا الله الاستاذ جمال المسعدي، حيا الله الاخوه القاده جميعا المتواجدين معنا في هذه المنصه الرائعه. يا مرحبا يا مرحبا. حقيقه شوفها انا الان الاسبرولينا معي في جيبي. انا شايفها والله، شفت الاسبرولينا قلت له على طول لا لازم. هذا الرفيق هذا، وهنا كمان جنبه بالقلب عند القلب ديكسن. فأنا اليوم كقديم، ليس قديم وإنما أعتبر نفسي جديد، لأننا أتندم على كل يوم وش من عمري وأنا لن أتعرف على هذا المشروع. بالحقيقة كل إنسان يسمح لنفسه أنه يتعرف على الفرصة بيوصل إلى ما وصلنا إليه، وبيوصل وبيقول يا ليتني من أول يوم بادرت، يا ليتني لما أتوقف. خصوصا الناس الذي عنده أفكار كبيرة وعنده طموحات ويشعر بقيمة أنه إنسان في الحياة وله دور. يعني احنا بغض النظر، يعني ما في انسان الا وبيفكر، يعني هل تفكر انه تكون انسان ذو قيمه وذو مكانه وانسان نافع، انسان لك بصمه في الحياه؟ يعني ايش التفكير حقك؟ اذا حتى لو ما عندك جوال، طيب اليوم معك جوال ومعك نت ومعك كل الوسائل المتاحه، يعني هل تستطيع انك تاخذ مع نفسك كذا استراحه وتسال نفسك ماذا استفيد من الجوال؟ يعني الامر بسيط جدا، هو عبارة عن تحويل أفكار وتحويل طموحات، تحويل أعمال يومية بنقوم بها. يعني أنا الشخص الذي جنبي بيستخدم الجوال، أنا أستخدم، أنا أساعد الناس وأعلم الناس وأدرب الناس. أستاذ مقدم، أنا أريد أسألك سؤال. الناس، أنتم أهل اليمن محيرين الناس، العالم كله محيرينه، يقولون هذول كيف يشتغلون أهل اليمن؟ احنا في دول وضع مستقر أمني ورواتب وأعمال وتجارات، والناس ترفض، يقول لك ما عندي. يعني انتم كيف اليوم $100 كم تعادل الان في اليمن؟ $100 بتعادل حوالي 60,000، لكن ما هي قيمه، بس احنا دائما اليمنيين يعني فينا نصغر. تمام. انتم المشكله حتى الشرق الاوسط كلهم دبخين، حتى الدول اللي موجوده في الشرق الاوسط قاعد الان انتم اكثر ناس تطلع منكم رحلات دوليه، والسفراء كلها جت من عندكم، والعرب كلها تعلمت فكره ديكسن من عندكم. الان انتم كيف تشتغلون وهذا حرب والدنيا كلها واقفه، كيف تشتغلون هناك في اليمن؟ يا استاذ الكريم، نحن اصحاب نزغه قياديه، ما نرضى الا ان نكون في القمه، يعني هذا طموح داخلي. اي ظروف احنا نتحدى الظروف دائما، يعني ما يهمناش والله كفو. والله هذه الظروف هي اللي بتصنع منا بني ادم وتصنع منا قاده، يعني احنا ما نرضى الا ان نكون يعني بالقمه، هذا غير القمه مستحيل. الله يزيدكم رفعه يا رب، الله يزيدك رفعه. واختم بهذه الكلمات وانتقل للاستاذ المنورنا الان، قاعد يمشي بس اريد نلحق عليه قبل ما يروح. الاستاذ فؤاد. انا بغلق، يعني خلاص انا بودعكم، انه تحياتي لكم، وانا احيي كل انسان من هذا المنبر عرف قيمه نفسه وعرف ما هو دوره القادم في الحياه. اذا الان مشروعنا يتيح لك انك تعطي بلا الله يسلمك. الان عندك الاستاذ فؤاد السؤال، نفس السؤال اريد تجاوبني عليه. السلام عليكم شيخ كمال. السلام عليكم قائد سعادة السفير. ممكن تعطينا فقط دقيقتين واكمل معاكم لانه رايح على المكتب. انا اوصل المكتب وانا فوق الموتور سيكل. انت ادمنت على السفر، خلاص ادمنت على السفر. انت فوق المتر ما شاء الله. يلا انا فوق الموتور سيكل بس اوصل المكتب. ما شاء الله عليك. طاهر ابو عمار على طول اكون معاكم ان شاء الله. صباح الخير ديكسن. صباح الخير ديكسن. حياك الاستاذ نجم المارسي. طاهر ابو عمار وين موجود؟ طاهر معانا. وين ابو عمار؟ وين طاهر احمد؟ ما اسمع. طاهر احمد ابو عمار. طيب الاستاذ فراس، خلونا مع فراس. استاذ فراس كيف حالك؟ فراس الاحمد. هذا ابو عواش ولا من؟ الضيف الدائم الاستاذ ابراهيم. السلام موجود معاه. ما شاء الله. الاستاذ حافظ والاستاذ احمد عبود. ايش فيكم انتم؟ امر علينا القاده كله مع بعض. الاستاذ ابراهيم.
يعني اذا جاء الاخفاض العسكري حضر العالم كله ما شاء الله. الله يحفظكم جميعا. طيب استاذ حافظ عفوا المايك عندك استاذ فراس. لا تفضل استاذ فراس. فراس الاحمد. تمام بلا بتكلم عن فراس ابو صالح. لا عنك. الله يحفظك يا رب ويبارك فيك. اولا ابدا بتحيه الاسلام، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حياكم الله جميعا استاذي بيبي وشيخي كمال الدوسري، احييك من القلب. الله يحييك ويبارك فيك. الله يحفظك يا رب. ووجه تحيتي ايضا لقائدي ملهمي وحبيب قلبي جمال المسعدي، الله يبارك فيه، وجميع الاخوه والاخوات. افتخر فيكم. الله يحفظكم. حياكم الله جميعا. اريد ابدا بكلمات يعني هي الاعضاء الجدد وحول اللي صار بالايام الاخيره، الافتاء اللي طلعت من بعض المشايخ والعلماء. اولا يوم دخلت على شركه ديكسن، اولا انا طالب علم الحمد لله رب العالمين، انا طالب علم ما شاء الله. دخلت في هذا المجال، يعني عارف ان الموضوع يعني من باب الحديث ان الحلال بين والحرام بين وبينهما امور متشابهات، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. معروف الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن حاسب العمل كانت ضرورية. دخلت في هذا المجال، أنا اطلعت عليه بنفسي بدون أي حدث، بدون أي رجوع لأي أمر شرعي. طبعا موضوعنا بالإكسين ما هو عقائدي، الأمر فقهي، ما هو محتاج لكل هالتعقيد وكل هالأسئلة. بدأت بنفسي، بعد تجربتي بهالمنتجات لقيت صحتي، بعد تجربتي بدخول العمل لقيت في استثمار، في أموال، في أشياء حلوة كثير. يعني ما انضحك عليك، ما استغلوك أبدا مع ديكسن أبدا. ما بعرف منتجات ما لها قيمة يعني ولا. شوفوا يا جماعة، أنا رسالة ترى الأستاذ فراس أنا أعرف أنه هو حافظ لكتاب الله وطالب علم. مو كله حافظ كتاب الله، حافظ بعض آيات الله. الله ما تختار فيني. إن شاء الله الله يرزقك. الله يحفظك يا رب. وأيضا هو يعني معاق. طيب صحيح. الآن مثل هذا الشخص جيبوا لي مؤسسة من مؤسسات المجتمع المدني اللي تقدم خدمات للإنسان والإنسانية، قدمت دعم لهذا الرجل وقدرت توظفه وتحقق له دخل مالي يعيش منه بكرامة. صحيح. بدون مساعدة ولا منا ولا أحد يعني يعطي له يشفق عليه. صحيح. ويطور ذاتيا، والآن هو محدثنا وكان نجم اللقاء ذاك اليوم في هاتاي. تمام؟ يعني هذه تنمية ذاتية، تنمية مهارات وتنمية مالية. الله يحفظك. ممكن تعمل هذا. تمام. اليوم بعد بعد إذنك. لا الشركات خليها بعدين. ما بدنا الناس فرقنا عين. الله يحفظكم يا رب. هي قليلة ما ولا شيء بسيطة يعني. الله يبارك فيك. المهم انه تاخذه من كدك وتعبك، والمكان الوحيد اللي سمح لك ان تعمل بدون لا عنصرية ولا تمييز. ابدا تتعرض لإعاقة، هذا الشيء ترى ما تحصله في كثير من الاماكن. تفضل. صحيح. الله يزيد فضلك يا رب. شيخي حبيبي، بعد اطلاعي على هذا النظام، بعد اتعرفت على هذا العمل، وبعد ما صارت مقارنة بين شركة DXN وبعد شركات أخرى، هون أنا عرفت شو هي شركة حقيقية وشركة وهمية. يعني أنا ما بدي أقول صار عندي محبطات، صار عندي منغصات، صار عندي هجوم، والله حصلت. أنا الحمد لله رب العالمين أقاربي وأسرتي كلهم علماء ومشايخ، منهم معاهم ماجستير بالشريعة الإسلامية، ما سلمت منه ولا الآن. لا الآن ما سلمت منه، عطوا الهجوم بس، ولكن ما رد عليه. أنا شايف الخير هو مو شايفه. المهم كتبت علي الأسئلة بعض الشباب وبعض المشايخ، صار الأمر يحيرني، صار يقرقني كمان. بدي شيء أتمسك فيه، بدي أنا غير مؤهل، عندي علم بهالموضوع بس ولكن غير مؤهل للفتوى. ما جرأ عليه حتى لو كنت على حق، اترك هذا الأمر لأهله. حكيت مع أستاذتي وأبلانتي، بدي حييها من هذا المنبر، الله يجزاها عن الخير.
وهون كانت نقطة البداية تعرفي على الحبيب والأستاذ الفاضل شيخ الحبيب كمال الدوسري. هون تمسكت أكثر وانطلقت بقوة. تعلمت كثير، تعلمت أمور، تعلمت كثير أشياء منه. الأمر ما بدأ أي بس عقل نفكر فيه، لسان يتكلم. أنا سعيد والله جدا بمداخلتك، ولكن الله يحفظك يا رب. الوقت يداهمنا كثير الآن. يمكن الله يحفظك يا رب. طاهر أبو عمار رجع، لو يتداخل معنا إذا كان موجود. أستاذ طاهر موجود؟ إذا ما موجود ننتقل مباشرة إلى الأستاذ أحمد عبود. أستاذ أحمد عبود موجود معنا؟ تفضل المايك عندك أستاذ أحمد. أنا شايفك بالصورة بس شكل السماعات ما شغالة عنده. طيب خلي لما أستاذ أحمد ينتبه. الأستاذ عبد الله جمعان حياك الله، منورنا، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحب، حياكم الله يا الكرام. حيا الله الرعيل الأول، حيا الله الرعيل الأول. أيوة. أبو عمار يطلع صورته أول ما تنادي يسكر الكاميرا. ما أنا أعرف إيش السالفة. وأستاذ أحمد نكتب له ننادي عليه، ما أدري أشوف إيش والصوت مسكر أبو عمار. ليش ما تغيروا أسماءكم؟ ليش ما تكتبوا أسماءكم في هذه؟ تفضل أبو جمعة، أبو عواش، الله يحفظك. حياكم الله يا اخواني الكرام، اهلا وسهلا بكم وصباح الخير DXN. واشكر كل القائمين على هذا اللقاء، واحيي كل جديد دخل في هذه المنصه، وباذن الله السعاده حتما ستلاقيه ان صبر وتعلم. والله يا اخوة انا الحمد لله لا جديد ولا قديم. في علم DXN انا جديد، لكن كعضو انا قديم. والحمد لله ما كسبت كثير بس تعلمت الكثير، والحمد لله كنت دائما ابحث عن البيئة الإيجابية. والله بعد الله ما وجدتها الا في DXN. وكنت أتابع بعض الإخوة اللي يترددون معي كأعضاء، أقول له يا أخي أنا مستمر في DXN، ولو يوم في الأسبوع لازم أروح للفرع، وأحد أعضائي ما يجي، فأقول له خلينا نجرب نشوف، أنت برا وأنا داخل، منو شو لقيت برا شو لقيت داخل من الناحية الإيجابية وتفاعل وتطوير الذات. لا بعد فترة سألته قال لي فعلا ما وجدت، فقلت له تعال جرب هنا في DXN. يعني كلما تعلمت ارتقيت، وإذا ما تعلمت وجدت ناس إيجابيين يدعموك إلى التعلم إلى التطوير. فأستغرب يوم أروح للفرع أشوف ناس بسطاء، والله واحد منهم راتبه ما يتجاوز $500 أو أقل، لكن يتكلم وطموح ويدخل وكذا ويكلم. ف يعني لا أقول أن تجعلك غني سريع، لكن حتما تجعلك سعيد إلى الأبد بإذن الله. أحسنت، بارك الله فيك. أطمح. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. رحب من جديد بالأستاذ أحمد عبود. إن شاء الله الآن السماعة عندك أوكي، نسمع صوتك. منور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ يا جماعة اللي ما يعرف الأستاذ أحمد عبود، هذا إنسان سبحان الله كأنما وقف مكتوب عليه وقف لله تعالى. إن شاء الله. أدوم إلى درجة عجيبة. يوم اتصلنا عليه أو يعني طلبنا منه خدمة لأحد الإخوة إلا سعى فيها بكل ما يستطيع. عسى الله أن يبارك في وقته وماله. فالمايك عندك. نريد نشوف شو الإنجازات اللي اليوم يتحدثون بها كل الناس عن العراق وعن الرتب الجديدة الصاعدة والأمور كيف ماشية عندكم الآن. الله يكرمك أستاذ كمال. والله الحمد لله على كل حال، الفضل لله ثم لكم. هذا بذركم بفضل الله،
وبدأ ينمو، والآن أصبح أفياء بفضل الله عز وجل. نسأل الله أن يبارك. فالحمد لله اليوم الإنجازات كبيرة، نجاحات كبيرة، الرتب، الشيكات، كلها بفضل الله في صعود. نسأل الله أن يبارك ويديم هذا الإنجاز، ذلك كله بفضل الله، ثم فضل إدارة شركة راية الخير وما تقدمه لهذا المشروع في هذا البلد. حقيقة يعني كل ما يجي في بالكم الإدارة هي حاسبة حسابه. شو تنصح دائما الأعضاء؟ تنصحهم يستقطبون في العراق؟ والله احنا اذا نصحهم يستقطبون بالعراق احنا وين نروح؟ الحمد لله. والله يا عالم واحد سوق واحد في اي بقعه، سوق واحد عالم واحد. ايام الله والله كل الاخوه والاخوات يتواصلون ويانا يعني من اكثر من بلد، بدأوا الان يوجهون البوصله للعراق، وبدينا احنا نخدم اعضائهم بفضل الله، بدأوا يحققون انجازات. الحمد لله. شرف انه نكون في خدمه اخواننا في جميع الدول. حقيقه هذه شيء رائع جدا، وفرصه كبيره لكل اهل العراق انه يساهمون في انه، وهي هذه ميزه ديكسن. مثل ما قلنا احنا خطوط في اليمن وفي السعوديه وفي الاردن وفي سوريا، نفخر ايضا بان يكون الاستاذ فؤاد والاستاذ جمال والاستاذ ابراهيم اسكندر ولكل الاخوان كلهم خطوط في العراق. هذا شيء يسعدنا، وهي هذه ميزه ديكسن وهذه قوه ديكسن. الحمد لله بديت تكون اليوم بدر هنا استاذ كمال. امين امين يا رب. هذا الحمد لله. معك ابو احمد انتم كل ابوكم تبع اليمن. لا احنا كنا مباشره. اسمع، لا نتكلم على خطوط مباشره. لا الوضع اختلف. الله يحفظكم. كلنا امه واحده ان شاء الله. الحمد لله. استاذنا ابو انس، بس مداخله لحتى يستفيدوا الاخوه من هذه الملاحظه اللي ذكرناها الان. ميزه الشخص اللي حتى يكون مثل شركه ديكسن عالمي، انه تكون خطوطه متنوعه. يعني انا اذكر انه في عندي خط مباشر في لبنان، في الجزائر، هذول الماسين مباشرين، وخطين في العراق، وخط في قطر، وخط في الامارات. هذا هو 7 خطوط في كل يعني تقريبا ما في الا خطين في دوله واحده اللي هم العراق. فهذا يعتبر قوه للشخص يعني، وللبزنس ايضا، انه تتنوع وتكون عالمي مثل ديكسن. مثل ما تفضلوا، ونحن عالم واحد سوق واحد. الان مع الاستاذ استاذ كمال السلام عليكم. عليكم السلام. وسلامي للاخوه جميعا، ونحييهم ونحيي القاده مثل فؤاد العسكري والاستاذ جمال وكل الاخوه. يعني صراحه يعني يحرجونا يعني لما نوقف امامهم يعني. فنسال الله ان لهم الثبات على هذا المشروع الطيب الذي اسال الله ان يجعله في ميزان حسنات من بذروا البذره الاولى. وحسب الكلام المتداول كما ذكرت سابقا، يعني المطبات موجوده في حياتنا، فنمشي باذن الله سبحانه وتعالى حتى نصل الى الهدف. المطبات والمعوقات هذه موجوده يعني، فنحاول نتجاوزها بطريقه فنيه وباقل حاجه. فنتمنى من الجميع اخواننا الجدد يفتحوا اذانهم لهذا المشروع الطيب، والساحه موجوده والواقع موجود. من ضمنهم القاده الذي امامنا وصلوا الى مراتب عاليه بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم بجهودهم وبتعاونهم مع الاخرين. فنسال الله التوفيق للجميع، وكلنا اسره واحده وعائله واحده نكمل بعض. وجزيتوا خيرا. بس حبيت اشارك قليل. الاسم ما مكتوب والله، يا ريت بس يعرفنا بالاسم. طاهر احمد جعشان من جماعه الاخ جمال المسعدي. حياك الله، حياكم الله. طيب ما كنت تسمح لي ابو احمد شويه سريع، يعني انا عارف ناخذ من وقتك يعني، بس قليل تعليق على ابو عمار ودعاء لمن بذر هذا الخير. هذا الشخص هو من الناس الذي بذروا الخير من اول شيء. طاهر ابو عمار الله يبارك فيه ما شاء وعبره. ايوه جزاه الله خير. لو اقول لكم من معارفنا واهلنا ومنطقتنا 2 الذي طلعوا ايجابيين لهذه الفكره، الله رحمه الله عليه، عبد المعافى والاستاذ طاهر ابو عمار. طاهر ابو عمار بعدين انشغل مشاريع اخرى
لما رجع شاف احفاده في تركيا تحمس من جديد. هو كان تذكر يوم كان معنا مع ابو هاني، فهذه عبره للاخوه اللي يقول لك ان في بعض الاخوه يتحمس بعدين ما عاد يتحمس. فابو عمار الان عندكم راجع من جديد وهو مؤسس الخير، الله يبارك فيه، واحنا نمشي ان شاء الله. اسمح لي ابو احمد طولت عليك. مسموح، الله يبارك فيك. بعد اذنكم استاذ كمال. جزاك الله خير، مشكور انت والاستاذ كمال وجميع. باقي معنا 5 دقائق ابو، باقي 5 دقائق. معنا 5 دقائق. نريد مداخله الاستاذ فؤاد العسكري والاستاذ ابراهيم اسكندر، القاده موجودين معنا من زمان حقيقه، اخرناهم كثير. تفضل استاذ فؤاد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وصباح الخير ديكسين. اول مره اعرف ان السيد ابو عمار هو قدنا يعني. سعاده السفير. لا هو خطوه اخر مباشر مع ابو عمار. ايوه. اول حاجه تحيه لك سعاده السفير. اول الناس خطوط استاذ جمال ما تعد ولا تحصى ما شاء الله. نعم ما شاء الله. من اول الناس تعرف اول شيء واجهنا الامور الشرعيه، لكن لما يشوفوا ابو عمار وكذا من الناس الملتزمين في الدين من البدايه كسروا معنا حاجز كثير من الامور الشرعيه، فهو من اول الناس كان يمكن هو عباد الحاج كلهم هذا بيوم واحد او بيومين كذا، كان عزيمه واحده يعني. الحمد لله. الله يحفظك. تفضل ابو احنا كنا نريد دردشنا كثير عن رحلتك الى السعوديه لكن الوقت كانه فاللي الله يحفظك. ان شاء الله يكون لنا لقاء اخر طبعا. ايوه ان شاء الله. كانت رحله جميله برفقه سعاده السفير المهندس احمد المسعدي ابونا وحبيبنا. تحيه لك سعاده السفير، وتحيه كمان للشيخ كمال الدوسري، وحشنا صوته وحشنا لقائه. تحيه للاستاذ احمد عبود وكل الاخوه والاخوات المتواجدين معنا في اللقاء. انا بصراحه يعني اعتذر منك سيد جمال، لانه كثير مرات تدعوني الى هذا اللقاء، يا اما اكون في رحله سفر او في شغال، لكن اليوم ان شاء الله معاكم ولقاء معاكم مع السفيره ان شاء الله. سؤالك يا استاذ كمال. معلش اعد سؤالك. انا الان انت ما شاء الله ابو الاخ فؤاد الله يحفظك راح تكرم الناس الى السعوديه، وانت كنت عضو عادي ومثلي مثلك، والان صاروا يفتخروا فيك ويستقبلوك استقبال ابطال انتم السفراء في السعوديه، وتروحوا تكرموا الناس اللي نجحوا وعلى حساب الشركه تذاكر وفنادق وعمره وخير كبير. ايش شعورك وانت وصلت الى هذا الخير بفضل الله؟ الله يبارك فيك. الحمد لله الحمد لله اولا واخيرا، الحمد لله دائما وابدا. ما كنت اتوقع ولو يعني زمان قبل 15 سنه اول ما انضميت ديكسين، وكنت ارى العمالقه في ديكسين وراء السفراء وهم يتكرموا ويطلعوا على المنصات ويكرموا الناس، والدكتور ليم يكرم الناس والسفراء يكرم الناس وحضرتك تكرم الناس والاستاذ احمد المسعدي. ما كنت اتوقع في يوم من الايام ان انا اكون في لقاء دولي مثل هذا في المملكه العربيه السعوديه بدعوه كريمه من اداره الشرق الاوسط وتنسيق من رئاسه اللجنه العربيه واعضاء اللجنه العربيه بشكرهم كثير انهم دعوني انا وسعاده السفير لحضور هذا اللقاء كضيوف شرف وصعود على المنصه امام العالم وتكريم يعني عدد من الاعضاء في السعوديه، يعني في سيستم السعوديه، وكانوا من جنسيات كثيره. اكيد شاهدتم اللقاء، كان لقاء رائع. ايضا التدريب كان بحضور كمان سيد رائد عباس وسفير العراق الاستاذ لؤي، بوجه له تحيه كبيره. كمان لا انسى ان اوجه تحيه كبيره للداعم الكبير لنا في اللجنه العربيه سعاده السفير دكتور حسن الكثيري، بوجه له تحيه كبيره من هنا من خلالك من خلال هذه الشاشه. البدايه كانت بسيطه، البدايه كنا لوحدنا. اليوم لما اشوف الشاشه الان على هذا الزوم وشاهد وجوه بدات معنا، وخصوصا من فريقي انا الاقي كثير من فريقنا، الاستاذ محسن، الاخ ابراهيم اسكندر، الدكتور عبد الله خليل، الاستاذ خالد المعمري، الاستاذ عبد الله رياش، مقدم الجماعي، كل هذول شركائي اللي افخر بهم وكثير امثالهم متواجدين هنا في اليمن وخارج اليمن. بدات لوحدي، واليوم الحمد لله صار استنساخ للفريق، وصار يعني فريقنا ينتشر حول العالم مثل ما بدات انت الثمره البذره اليوم اصبحت تنتشر في كل مكان سعاده السفير. فالحمد لله على هذه النعمه اللي غيرت حالي وغيرت حياه الملايين والالاف في العالم الى ما نحن فيه. فهذه نعمه كبيره واشكر الله عليها دائما وابدا. واشكركم انتم قادتنا الاوائل لانكم اوصلتوا لنا هذا الخير، وظليتم داعمين لنا وناصحين لنا لغايه ما وصلنا الى هذه المراتب، وان شاء الله نوصل الى مراتب اعلى معكم. ما كسبناه من ديكسين مش فقط الرتب والشيكات والصعود على المنصات، محبه الناس. عندما اسمع
اسمي يتردد سواء في الزوم على لسانك أو على لسان الشيخ كمال أو على لسان الأستاذ أحمد عبود أو على لسان القادة والضيوف، هذا أكبر فخر لي وأكبر نعمة وأكبر منجز وأكبر شهادة، فالحمد لله رب العالمين. تفضل. الحمد لله. خلاص صرنا مدمنين مع أهلنا أهل اليمن، ننطلق لرحلة جديدة، وخاصة مع القائد محسن نهشل. أول ما يدخل محسن نهشل ننتقل مع السفراء. والقائد محسن نهشل وصل الآن، وأبو منار خلص، والأخوة اللي كانوا موجودين الله يحفظهم ما عاد وجدنا وقت اللي بعضهم يظهروا لما يناديهم الشيخ كمال. احنا قلنا الأولوية لأصحاب الكاميرا مشان نشوفهم الجميع. الله يبارك فيك أبو منار. ولنا لقاءات بنطور هذه الفكرة، وقبل ما ننتقل إلى السفيرة نذكر بالهدف الأساسي من لقاء الأحد، وهو أن نكون سند لبعض في نمو الفريق. كل واحد يكلم أصحابه خلال الأسبوع الجدد، تعالوا معنا لما يشوفوا الوجوه الطيبة يعرفون الشركة الصادقة. فهذا هو النمو، وأيضا نكون قادة لمن لا قائد له. أبو منار وكل الأخوة، الشيخ كمال، كل الأخوة عارفين إن كثير يتواصلوا معنا، أنا أريدك أن تكون القائد تبعي، وأنا ما أريد لأن ما اللي يتابعوني هذه عجوز وهذا ميت، هذا الكلام لا يصلح. احنا في عمل جدير بالثقة، وعندكم أخوة كل الوجوه الطيبة هذه وغيرهم اللي مش موجودين مستعدين يساعدوا ويرجعوا على أسئلتكم، يشجعوكم لكل مكان حتى توصلوا إلى سفراء وسفيرات. الآن ننتقل إلى بعد إذنك أستاذ جمال بس بدقيقة واحدة أو أقل من دقيقة 10 ثواني. أنا أشكر جميع اللي شاركوني بالمداخلات طبعا، لأن الآن لحق بس الصلاة، وأتمنى لكم التوفيق والنجاح، وإن شاء الله دائما وأبدا نشوفكم ونراكم بالقمة. تحياتي للجميع. وجزاك الله خير أبو أحمد، رغم أن احنا حددنا الوقت لك، أنا أحترم نفسي لكن كل شوية قاطعك يعني. طيب جزاك الله كل خير، بارك الله خطواتكم. أخواني الآن بفضل الله عز وجل، زي ما قال الدكتور عبد الله الرياش، إن نحمد الله على هذه النعمة، فكرة ومنتج، وأيضا برامج تجمعنا كل واحد تخيلوا في دولة ونجتمع، وأيضا إن هذه الفكرة تجمعنا سفراء هؤلاء من 27 سنة من 25 سنة مروا بمراحل كثيرة، وأيضا نفس الشيء ناس خبراء في الطب وفي يعني الجامعة فالسفيرة اليوم، السفيرة طبعا أنا اسمها شوية أغلط فيه السفيرة راثينا فازبال، نحيي فيها بطولتها وأنها سند زوجها وزوجها سند لها، حتى شقوا الخير والطريق هذه للعالم. أول ما بدأت كانت ماليزيا، ثم انتقلت للهند والفلبين. هؤلاء هم اللي أسسوا، ومنها أسسوا الشبكة العربية اللي إحنا سونيل وإحنا كلنا من عالم هؤلاء السفراء الأبطال. طبعا في بدأت خبطة شوية، إن بعض الأخوة يقول لك أنتم قلتوا للنساء فقط، لا إحنا نقول للرجال وللنساء، لكن الأولوية للنساء. فبإذن الله عز وجل ستدير هذا اللقاء الجميل مع السادة السفيرة مارثينا، موجودة الحين. وصلت دكتورة. ركزوا على الأسئلة الصحية. دكتورة موجودة السجان. أيوة، إذا نرحب فيها ونخلي الأخوات والأخوة كلهم بس الأخوات في الأسئلة الصحية، لأن عندنا إشكاليات. يقول لك يا أخي، واحد يقول لي قال لي تقولوا لا نقول علاج وما علاج. أنا ما استفدت من المستشفيات إلا من المنتجات هذه، فنسأل إيش الأشياء الرئيسية. هذه السادة الكبيرة السادة خلاص عفارة أم عباد إن شاء الله بتدير اللقاء مع السادة السفير، وإحنا موجودين إن شاء الله، وكلنا نكمل بعض. وإن شاء الله السادة ابتسام وصلات وأخوات ما أعرفهم، فكلنا إن شاء الله نحاول بأي طريقة نستفيد استفادة كبيرة من الدكتورة، لأنه لو حجزنا موعد ثاني قد يكون بعد فترة. وأيضا بعض الأخوة يقول لك طيب أنا أريد أسألها وين لا يسكنوا، ما دام الدكتور فازبال قال المرة الماضية مع في كل مدينة بيت، وين يسكنوا وين كذا، عادي اسألوا وين المال وين كذا، لكن خلينا نركز على الأمور الصحية. حيا الله أم عبادة، ونرحب فيكي تديري لنا اللقاء مع السفير. الله يسلمك يا رب أستاذ جمال، الله يبارك فيك. الله يبارك فيكم قادتنا الأكارم. إن الشرف أن نكون موجودين بيناتكم، ونحاور السفيرة الملكية بحيث أن نطلع بأكبر فائدة لنا ولكل عائلتنا الدكسنية. فالله يبارك فيكم يا رب. قبل شوي كانت فاتحة السفيرة الملكية الكاميرا، ما بعرف الأسماء ما أنا مكتوبة، ما بعرف إذا هي موجودة ولا لا. ما أنا موجودة. دكتور راثنا, can you please join? Can you open your camera, دكتور؟ يلا نرحب فيها، نفتح الميكروفونات ونرحب فيها مشان نعرف نقعد على الهواء مباشرة. أهلا دكتورة. welcome you, madam.
ترجم لها كلامي ثم عباده بعدين بتتكلم لو سمحت دكتور عبد الله. This is Mr. Jamal. This is Mr. Jamal Masadi, Crown Ambassador. On behalf of all leaders, we welcome you, Madam, into today's program, today's session. We are very, very happy to be with us today, this night. Another leader, another lady leader, is going to manage this interview with you. Actually, it will be short questions regarding products, and we'll have short answers also, if possible, so that we can accommodate many questions, and many people will benefit from this. Actually, all people are waiting for this session since we announced for it last week. So we'll start, Madam, now. تفضلي يا أم عبادة. تمام. الله يعطيكم العافية يا رب. ممكن نبدأ بداية مع الدكتورة. يعني ممكن نطرح عليها أنا سؤال بالذات موضوع. طبعا أنا عم بحكي لك دكتور وأنت أكيد بدك تترجم لها يعني. فنسألها هل هي عندها الوقت مثلا ساعة أو أكثر لحتى نعرف نحن كيف ندير الأسئلة. ممكن تبدأ بتعريف عن نفسها مثلا بشكل سريع. هل صوتي واضح؟ بعدين أيوة نعم ممكن بس نسألها نتعرف عن نفسها في البداية يعني للناس اللي ما يعرفها وبعدين نبدأ نسأل هذا السؤال. تمام. Doctor, can you please first introduce yourself to the audience, because some leaders still don't know who are Dr. Rathna. Yeah, good morning to all. Good morning. Good morning. Yeah. I am an allopathy doctor after MBBS, and I actually practiced for 45 years. Had my own nursing home, hospital, and I only brought DXN office from Malaysia to India because my upline is actually from Malaysian, Dr. Stanislas and his wife, Dr. Shakuntala, my classmates. Otherwise, I did not know anything about Ganoderma. That after graduation, after 25 years, he came with Ganoderma, and I laughed at him. I said, I am a trained allopathy English medicine doctor. You are showing me this wood piece. What this can do? Today I tell people, if you want to have the world in your hand, you hold in your hand one Ganoderma. And I studied in India, Karnataka, and now I became the #1, first in everything, starting from Star Agent to Crown Ambassador. And I have got actually 6.6 million members under me, whole world. India, 59,000, okay, and even Dubai, lots of members in 241 countries, okay, but I have traveled only 60 countries, okay, and being not knowing anything about Ganoderma, okay, just belief in it and the people who introduce it to you, okay, and doing not research, the past knowledge in the books, and whatever Dr. Lindsay Eugene, I am highly grateful to him. He has taught us 12 hours a day in a 5-star hotel for 1 week continuously. Top leaders high, nearly 150 people. They manage India. Okay, that's the reason why we wanted to come to Dubai and slowly other countries, a little more visit, because now so much research has been done. So what we thought earlier was not that much. Now we really relate this, its power, not only Ganoderma, all DXN products. So no side effect, no allergy,
and we can prove also many things, testimonials, and we are very happy with this type of lifestyle and teaching people. Okay, and my husband also is a professor, you know, he is more interested in teaching. I will be short and sweet, to the point. Okay, but I don't give now drugs or medicine for people who come for our DX, and this I highlight them. This is information based products. Okay, can you allow me to translate, madam? Sorry. Yeah, sorry. Because I have to translate whatever you say. I know. طبعا الدكتورة بتعرف عن نفسها، الدكتورة راثنا بازوبال، هي طبيبة طبعا، واشتغلت في مجال الطب لمدة 45 سنة يعني في مستشفيات متعددة. طبعا تقول هي من أحضرت الدي اكس ان، فتحت مكتبة الدي اكس ان في الهند، لأنه كانت في ماليزيا، وكان القائد تبعها إحدى زملائها، يعني كان زميلتها في الدراسة اللي يعني سجلتها تبعها في شركة دي اكس ان، شكندرا اسمها كانت. المهم طبعا هي الدكتورة هذا اللي زميلتها عرفتها على فطر الريشي، فطر الجانودرما. فطر الجانودرما بعد ما اقتنعت فيها الدكتورة بشكل كبير، بدأت يعني انطلقت مع شركة دي اكس ان، بدأت تعرف الناس على هذا الفطر، وحتى انه كان بتتكلم يعني انه قرأت ابحاث كثيرة عن فطر الجانودرما، لكن اكثر الناس يعني بالذات البسطاء لا يفهموا في هذه الابحاث والاشياء العميقة، فيكفي ان يجرب المنتج يعني كما ذكرت في الاخير، وسيقتنعون مباشرة بهذا المنتج الرائع. طبعا درست في جامعة كرناتيكا، الآن أعضائها السفليين، طبعا عضويتها واحدة مع زوجها، لأنه هكذا النظام في الدول الأخرى غير الشرق الأوسط، فهي عضوية واحدة لها ولزوجها في السفيرة الملكية، ولديهم 6,600,000 يعني عضو الآن من حول العالم. تقول في حوالي 245 دولة حول العالم، من الهند تقريبا 50,000 أو 500,000 عفوا أو أكثر. سافرت طبعا إلى 60 دولة فقط، يعني هي الآن شاهد أنها تقول لديها أعضاء في 245 دولة، وهي فقط سافرت إلى 60 دولة. معناها أنه الخير هذا يعني يستطيع الواحد أن ينشر إلى دول أخرى ولو لم يسافر إلى هذه الدول. كل منتجات في الأخير بتكلم عن كل منتجات دي اكس ان هي منتجات صحية ومفيدة، وهي ركزت يعني على هذا الجانب، لأن زوجها مركز على الجانب الاقتصادي كما تعلمون، يعني رجل الاقتصاد، وهي مركزة على جانب الفوائد المنتجات، وتتكلم عن كل منتجات دي اكس ان أن لديها فوائد صحية، وتقول لدينا تجارب كثير، يعني جربت المنتجات على ناس كثير في الهند وغير الهند، ونجحت هذه التجارب كلها. والآن هي تقول هي في دبي، وتحاول أيضا أنها ستزور يعني دول عديدة لم تزورها من قبل، فقط لكي أيضا تنشر فكرة دي اكس ان وفائدة فطر الجانودرما خصوصا. تمام، الله يعطيك العافية يا رب دكتور. طيب سؤال، بما أنه هي طبيبة، فهل تم إقناعها بطريقة سهلة أم هي تقبلت الفكرة بشكل مباشر؟ هذا السؤال كثير الحقيقة جاني على الخاص. هل بما أنها هي طبيبة و45 سنة بهذا التخصص الطبي، وبعد تعب مثلا هاي السنين، هل اقتنعت بكل سهولة بالمنتجات ولا فكرة العمل؟ هل هي تم إقناعها بكل سهولة وأخذت الفكرة مباشرة، أم أخذ وقت معها لحتى اقتنعت بالفكرة وبدأت بالعمل؟ Doctor, there is a question to you. She said that being a doctor and many years studying medicine and these things, how much time it took for you to be convinced with DXN idea? How much time as a doctor, because you know a doctor is different from a normal person. So as a doctor, how much time it took for you to be convinced with DXN? Yeah, it took actually minimum 8 to 10 years
35 years I practiced with my hospital and with all super specialist doctors who are all now top leaders. Dr. Ranjan, cardiologist, presidents of India, they were all my hospital consultants. And we all joined together along with my upline, who is a doctor in Malaysia, settled with all his 6 family members. That is his 2 sons, 1 daughter, their spouses, doctors. The wife is a doctor who was my roommate in the hostel also. So we are a team. But I want to tell you, doctor is not needed. We need not go behind doctor for ordinary people, even to doctors, to convince them. Because number one, they don't have time. So I was forced to take this by my doctor classmate, because there was nobody else to take up this as the chairman of this company to start with. And my husband as a director. Then once the company, we settled everything, building everything, opened, promotion, then we requested Dr. Lim Suyojin to leave us, because we want to know administration of DXN. Only we want to promote in the market about the health aspect and prevention of diseases, health problems among people, and about wealth, that is employment chances and all that my husband does. Okay, so I never approached many doctors. There are 10,000 doctors registered distributors in India. But I hardly had any time to personally go out of the hospital and other places. I have made more than 10,000 meetings in 20 years. And leaving my small kids who are now 30, 40, my son and daughter, I didn't care for their future, and they now suffer a little and tease me, Mummy, DXN is bigger to you. But than us, my daughter is getting married this month and we are here. Congratulations, madam, for this. Okay. Congratulations for your daughter. Okay. Yeah, okay. اوكي، طبعا الدكتوره اجابت على السؤال. تقول اخذ طبعا منها من 8 الى 10 سنوات انها يعني تقتنع بالفكره. مدام 8 to 10 years to be convinced when you started hearing about DXN, right? 10 years. No. I am convinced within 1 month. Because 1 month only. Okay. Because my doctor friend gave me all a research report. Okay. So that was the question actually. طبعا هي تقول دراستها كانت من 8 إلى 10 سنوات في الطب يعني. فعندما عرضت عليها فكرة DXN، وانتم عارفين يعني الأطباء عادة ما بيكونوش متفرغين انهم مثلا لاعمال اخرى يعني غير الطب. ففي خلال شهر واحد فقط، في خلال شهر واحد اقتنعت بفكره DXN. والسبب طبعا هو زميلتها. قالت زميلتها كانت يعني ساكنه هي معها في الجامعه، يعني في سكن طالبات، يعني كانت تثق بها بشكل كبير. فزميلتها اصبحت دكتوره في الهند، في عفوا ماليزيا، وهناك عرفتها على، بعد ما تعرفت على شركه DXN، عرفت الدكتوره على منتجات DXN. اقنعتها من ناحيه انه هذه المنتجات صحيه، لان الدكتوره يعني عملها الرئيسي هو يعني ايجاد الصحه للناس وللمرضى، فشدتها الفكره. طبعا منتجات DXN هذه منتجات صحيه مفيده للناس، فمن هذا المنطلق بدات واقتنعت يعني فكره DXN ونقلتها الى الهند. والان تقول يعني الان لديهم يعني في الشبكه اكثر من 60,000 تقريبا طبيب، عفوا 10,000 طبيب يعني في الهند مسجلين يعني مع شركه DXN واقتنعوا بمنتجات شركه DXN. تمام، الله يعطيك العافيه يا رب دكتور. طيب سؤال، بما انه هي كمان بنفس الوقت طبيبه وعندها تخصص وعندها مكانه اجتماعيه في بلدها، ونعرف كلياتنا اصحاب الشهادات والتخصصات بالذات الطب، وقت بتنعرض عليهم فكره DXN بيعتبروها ان هي تعارض عملهم. تمام، فهل واجهت الدكتورة تحديات من قبل
المقربين والمحيطين فيها بالذات بنفس التخصص، ولا إقناعهم كان سهل وبالعكس تقبلوا الفكرة وما تعرضت أبدا لاستهزاء مثل ما نحن مثلا يعني بالشعوب العربية بيصير هذا الشيء؟ Madam, after joining DXN, you know, being a doctor, actually many doctors here and physicians, they think that when they join any company or a company like DXN, this will contradict with their job as a doctor. So she's asking, how did you convince other doctors to join DXN? And what is the way? I mean, what did you tell them so that they convinced with DXN? Yeah, the first thing is your close friends and who are open-minded. Okay, not just now there are many doctors who English medicine and they believe in only English medicine. They are not open to other system of natural medicine. And when we get some testimonials, which was not cured, no drug for that particular chronic disorder, and we highlight them and in a small pamphlets, our members also show them and they convince them there are no steroids. Okay, their first question, steroids. And many good friends now also on their own they have joined under I didn't pressurize anybody because mine was almost I can say 50 years of service I have done in that sector, but I could understand that their mind works, that we are in a scientific system of medicine, yes or no. Okay, we can prove or we cannot prove. There is medicine or no medicine. Okay, so I will bring them out of that. That's the reason why I have to give many thousands of lectures, different places all over India, and convince them with the testimonials. Okay, that is many people who doesn't have some health problem cured or running, so and they want to try this, and they tried and it clicked. Okay, and then they are using it like fruits. Okay, we say just like apple, banana, any fruit, you can take that more or less, no dose. First thing I told them, no dose in this. You can just tell them to take as much as they believe in you. Okay, because there is no side effect and no any other legal fear. Okay. Okay madam. طبعا الدكتورة تقول بالنسبة للأطباء يعني في الهند أو من عاشرتهم يعني هو تتكلم عنهم أنهم أناس ذو عقول منفتحة جدا. هم ليسوا منغلقين على مثلا الطب والأدوية فقط. هم طبعا هناك معظم الأطباء في الهند يؤمنون أيضا بالعلاجات الطبيعية، وهذا شيء جيد جدا، وهو ما ساعدها بكل سهولة بأن تقنع أطباء، وكان أكثر الإقناع بأن تعطيهم يعني بعض الشرح عن منتجات ديكسن، وأيضا تجارب من أشخاص، يعني تجارب حية من أشخاص استفادوا من هذا المنتج. فمن خلال هذه التجارب الطبيب يعني يقتنع يعني بكل سهولة، وأيضا يؤمن بالفكرة. فهذا الشيء الجيد يعني أنها لم تواجه أي صعوبة في إقناع أطباء، لأنهم منفتحين على الأدوية، على العلاجات الطبيعية أيضا وليس على الأدوية. طبعا ميزات كثيرة جعلت أيضا الأطباء أنهم يؤمنون ويقتنعون بمنتجات ديكسن، أنه لا يوجد يعني جرعة معينة في منتجات ديكسن، فهي كالفواكه يعني كالموز والتفاح، يعني يمكن أن يأكل الشخص أو يتناول منها القدر الذي يريد، فلا يوجد جرعة معينة، وأيضا لا يوجد لها أعراض جانبية، فهي مكملات غذائية مفيدة للجسم بشكل عام. هذا الشيء الذي جعلهم أيضا كأطباء منفتحين يعني يؤمنون بالفكرة بكل سهولة.
اخت ام عباده بس ممكن اوجه سؤال. الله يحفظك اخت ام عباده. اكيد تفضل استاذ عبد العزيز، ومن ثم الاستاذه ابتسام شدادي. جهزي نفسك بعد الاستاذ عبد العزيز اطرحي سؤالك ان شاء الله. تفضل. اولا طبعا نرحب بالدكتوره مزبالي، وطبعا نحن تشرفنا باللقاء فيها بماليزيا في حفل اليوبيل الفضي او الذهبي تقريبا في ماليزيا. أنا سؤالي لها الآن، طبعا الدكاترة أو الأطباء بشكل عام يعني في الصين وفي الهند هؤلاء يؤمنوا بالعلاج الطبيعي وبالأعشاب الطبيعية وكذا، لكن عندنا نحن العرب في دكاترة عندما ندعوهم لDXN يعني أول سؤال يطرحوا عليك: هل هناك أبحاث علمية على هذه المنتجات؟ هل تم يعني طبعا الأطباء كثير منهم ما يؤمنش بالتجارب ولا يؤيد اصلا. هو اذا ايد حكايه الاعشاب الطبيه هذه كانه يعني يحارب البزنس الخاص به. فلذلك اول سؤال يطرح عليك: هل هناك ابحاث علميه اثبتت هذه الفعاليه لهذه المنتجات ام لا؟ وهذا السؤال اللي انا حابب اني اسمع يعني الاجابه عليه. السؤال الاخر كمان في طبيبه نساء وولاده كنت دعوتها الى DXN انا، فقالت لي المواد الحافظة طالما منتجات عندك معلبة ومغلقة وتحفظ لفترات طويلة إذا فيها مواد حافظة، فهذه المواد الحافظة على المدى البعيد هي ضارة. إيش ممكن نرد على هؤلاء كمان في هذا الموضوع؟ طيب. This is Mr. Abdulaziz. He is another leader. He said that he has met you also in Malaysia in one of your lectures. And he is very happy to be with you today also. He has two questions, madam. Actually, the first question, he said that, you said that doctor, for example, in India and other places, they are open-minded people and they believe in natural medicine also. So it is easy to convince them with DXN products. But there are other doctors in other areas who believe only in research. So they don't believe in anything rather than research. So is there any researches done for DXN or about DXN products? And are they available somewhere? See, he wants to, this is the first question. Actually, the second question, he said he has met one gynecologist actually, and she told him, he talked to her regarding DXN products. And she said that since those products are having reservations, you know, those, so it's not totally good for health. So what's your answer for this question? Pardon, please repeat second question. Second question, a gynecologist actually told him that since DXN products are having reservations, you know, those which keep them, you know, last for long period, those additions to the products to reserve the products, reservations, right? So since those products are having or some reservations are added to it, so they will not be good for health, maybe. I mean, not totally 100% natural. Some added, you know, elements are there for reservation. Okay, but they have got permission from all the concerned departments in each state of the world, you know. So that is nothing to worry. And also they have done research, means experiments, any product before leaving market. Even spirulina we did with 22 doctors. After that CD only, now in Dubai they have started factory. Powder, every form, cereal for child, like that. And actually by experience in the last 23 years, 3 years before opening only we started using it. And I have got it and tested it. Central Scientific Organization, which is one of the two CFTRI research organization in Mysore, without the knowledge of the company, because this is my responsibility as a doctor to approve or to use it on somebody. And tomorrow if something happens, because these are all lifelong products, okay, whatever it is, our coffee or other things, and I should not be blamed because their liver, kidney could be
get stocked up, damaged, like that, my consciousness, and secretly we did. And we have got the certificates from Indonesia Pharmaceuticals Organization and many medical associations that they have done the tests, even Singapore also. Every day research is going on for new reasons. And none of them, everybody first test for steroids. Whether in GL there is steroid, whether in RG, separately. India also, America also, Malaysia also. All those reports I have got with me. If anybody is not convinced or want to know the details, for sure. So we will show them, you know. So this is nothing dangerous, but you cannot expect the results. You cannot expect the results and conclude this effect benefit is due to this ingredient. It has more than 400 items. So even just like oral polio drugs for child, we give to polio vaccination. 2 drugs of that 5 times is enough to prevent 100 years of their life also. Polio antibodies in the body. This same theory. Because 1 gram of Ganoderma contains more than 450 items. Actually, specifically which item joins which item, and then the beneficial item, which one, it is not known. But no side effect and no allergy we have seen, including mushroom, and no reaction. Reaction comes when there is action. That is possible only with the chemicals. Any chemical has action, desired action, undesired reaction also. But here there is no allergy. If anybody is allergic to mushroom, that is a tabletop, what we use in our kitchen, not mushroom Ganoderma, they may say when we promote, I am allergic to mushroom. Then I say, okay, you start with a small dose of a cup of coffee every day. Okay, if you find out anything same reactions, then stop it. But I have never seen for the last 20 years. Even if they take drum load also, because it is like that. That's the reason why it has stood in the world market for 5,000 years. You know, in Arab caves, 10,000-year-old caves, there are a human picture in which hello? Yeah, yes, madam. Yeah, one important thing I always remember. I made a lot of studies about traditional Chinese medicine. It is so interesting, you know, among all medical systems. I told Dr. Lim, I want to do 9-year PhD course in China. She said, no need for you. You have understood everything. You are fit to do business and promotion, everything. Means not needed for DXN to know people, details. Okay. If think anything, stop it. That's all. Okay. And in Arab caves, 10,000-year-old sculpture, stone caves, they have printed, they have found this a stone sculpture, human beings, body full. And yes, they have shown the arrow, this mushroom has arrow to every part of the body. That means what? We have 1 drug for typhoid, 1 drug for malaria, 1 drug for diabetes, like that particular matching. Okay, we diagnose, we match that. Any system. Okay, but here why that is written for future generation to know this acts on all parts of the body. That is possible on health case. Okay, madam. Okay, thank you so much. Okay. طبعا الدكتورة هي ركزت في إجابتها أستاذ عبد العزيز على سؤالك الثاني، لكن إجابة السؤال الأول هو متضمن يعني في السؤال الثاني. طبعا هي تتكلم عن منتجات DXN. منتجات DXN تكون لديها شهادات عالمية من مختبرات عالمية معروفة، يعني اللي هي الايزو
GMP، وهذا كل هالشهادات اللي هي تمنح فقط يعني للمنتجات ذات الجودة العالية. فمنظمات أيضا عديدة في أوروبا وفي أمريكا وفي ماليزيا يعني أيضا شهدت هذه المنتجات، وهي تقول لديها كل هذه الشهادات. إذا أي واحد من الأطباء مثلا مش مقتنع في المنتجات ممكن تعرض عليه هذه الشهادات، وعلى طول يعني إذا كان يعرف يعني هذه المنظمات الطبية العالمية بيعرف على طول يعني المنتجات دي فعلا هي يعني منتجات جيدة ما دام قد خضعت للفحص في مثل هذه المراكز الطبية العالمية. طبعا هي تقول انه التركيز دائما يكون على فوائد المنتج، حتى انها في منطقة ميسور عملت تقريبا تتكلم عن جمعية فيها بتعرف الناس على فوائد المنتجات بدون ذكر حتى يعني اسم الشركة، بحيث انه ما تكون مسوقة مثلا لشركة معينة. ونجحت نجاح كبير، انه عرفتهم مثلا بالجانوديرما، عرفتهم بالسبايرولينا، عرفتهم. فهذا لقى رواج كبير جدا للناس بعد ما عرفوا يعني قيمة المنتجات، وهذا هو الأهم. بدأوا يبحثوا على من هي الشركة اللي تبيع هذه المنتجات مثلا. وطبعا DXN هي الشركة الأولى يعني اللي تبيع وتسوق هذه المنتجات بجودة عالية جدا. طبعا تتكلم عن اللقاحات، تجيب مثل يعني تقول اللقاح مثلا للطفل بيعطى له 5 قطرات مثلا، ويكون يعني في جسمه مضادات حيوية ضد أمراض عديدة تنفعه في حياته بالكامل. كذلك يعني منتجات DXN لو استهلكها الشخص بشكل مستمر، هي منتجات هي تؤكد يعني تقول من خلال خبرتها و20 سنة تقريبا من إعطائها هذه المنتجات للعديد من المرضى، يعني أفادتهم هذه المنتجات بشكل كبير جدا وحافظت على صحتهم، لأنها لا يوجد لها يعني أعراض جانبية أبدا، لا توجد لها يعني لا يوجد حساسية بعد استخدام المنتج، ولا يوجد لها ردة فعل، لأنه لا تكون فعل أصلا داخل جسم الإنسان، فبالتالي لا يوجد ردة فعل. أحيانا قد يكون يعني بعض الأشخاص يعني يحصل عندهم شيء معين أو حساسية بسيطة، لكن هي الدكتورة تؤكد أنه ليس من منتجات DXN. ومع هذا هي تقول يعني قد ربما الأفضل يعني أنه يتوقف عن أخذ هذا المنتج لفترة معينة ويكرر يعني استخدامه، وأكيد ما يلقى فائدة وما بتتكرر هذه الأمور اللي حصلت يعني من قبل. يتأكد أنها تكون من أشياء أخرى، وهذا يعني كلامها مبني على تجارب وعلى فحوصات يعني جربتها وعملتها لأكثر من مريض خلال 20 سنة. هو السؤال كان على السؤال كان أستاذي بس على المواد الحافظة، إذا كان المواد الحافظة هل لها تأثير اللي موجودة في منتجات؟ هي لا يوجد. هي تكلمت عنها بعدين، أنا جاي في الكلام، يعني تكلمت عن المواد الحافظة، قالت يعني تكون بشكل بسيط جدا لكن لا يوجد لها أي تأثير أبدا، أكيد لا يوجد لها أي تأثير. طبعا في ناس عارفين بقيمة هذه المنتجات. هي تكلمت تقريبا لا أدري عن تقريبا في الصين، في الحضارة الصينية تكلمت عن تمثال، عملوا تمثال يعني نقش بالحجر، وهذا التمثال يعني حطوا بجانبه فطرة الجانوديرما، تمام، وعملوا سهم إلى كل جزء في الجسم، يعني إلى كل منطقة في الجسم، لكي يخبروا الأجيال القادمة أن هذا المنتج ينفع كل يعني جزء في جسم الإنسان، فبالتالي يحافظوا عليه وأيضا يداوموا على استهلاك هذا المنتج الرائع. هذا باختصار يعني كل يعني الأشياء المهمة اللي ذكرتها الدكتورة يعني. جزاك الله خير. الله يبارك فيكم يا رب. أستاذة ابتسام موجودة معنا؟ موجودة أختي. السلام عليكم ورحمة الله. تفضلي. الله يحفظك. أولا أشكر جميع الحضور، وعلى رأسنا سعادة السفير جمال المسعدي على هذه اللقاءات الرائعة، ما شاء الله عليك أستاذ. وشكرا لجميع الحضور الكرام، والشكر يعني الخاص لسعادة السفيرة لوجودها اليوم، وما شاء الله عطاء كبير. الأجوبة يعني ما شاء الله يعني فيها كل الخير. بالنسبة للسؤال
إنه هي كامرأة ما كانت التحديات اللي واجهتها في بداياتها يعني في هذا المشروع إذا تذكر من أهم التحديات، وكيف استطاعت إيصال الفكرة بالشكل الصحيح وبالتالي التفوق في هذا المشروع. ومن ناحية أخرى ما كانت وسائلها للاستقطاب اللي هي أكثر فعالية. شكرا. Okay, madam, another leader, Mrs. Ibtisam from Spain. She is asking you another question. She said that being a woman, okay, what is there any challenges you faced while joining DXN, and what are those challenges and how you could compete with these challenges? This is the first question. And she said that what is, the means you use for calling people to DXN? What is the best mean, okay, the best tool you are using to call people to DXN? Whether it is general people or professional. هي تقول يعني مع الناس يعني بشكل عام او لا مع الناس الاخصائيين او ذو الاختصاص؟ والله إذا تكرمت وقالت يعني وأجابت على الاثنين كان أحسن، إحنا طماعين يعني. Both, madam, both. We need to know answer for both. Yeah. Usually we never say that it is a selling business. It is a buying business. We are buying health. Nowhere health is available because everybody has the health problems coming up, or a problem in the family because of this, okay? And the way in which it clears the body, in this world, among all the systems and treatments and the materials it has, naturally one, it has stood the test of the time in this world for 5,000 years. How we know? This is the number one antioxidants, okay? It has a 23,000 IU, International Unit, antioxidant radical absorption power, whereas ginseng has only 5,000. This is 5 times it can heal us, heal the body. That's important, without our knowledge telling us. For actually research, in the last question you were asking, I will not ask for research, and research is done. Everyone can go to the net and you can find out our topmost Medline. In Medline, you can just find out Ganoderma lucidum, how it heals the body. In every disease cases, research reports with a doctor's name. Even India also, many people, okay, the doctors. And that magazine is the number 1 in allopathy world. Now allopathy is there only 300-year-old. Okay. Within 300-year-old, we are getting resistance to antibiotics. So no bacterial disease will get cured. They suffer the damage to the system. This cures and heals also. But only one thing person must understand, DXN products are slow in action because it has got all the work, detoxification, all those things, But this is standing in the world for 5,000 years because of one reason. That reason is any herbal product will first remove the toxins, supply the nutrients or deficiencies, rejuvenation, correction, then strength. All this together gives anti-aging. Anti-aging, and all the products, especially Ganoderma, acts on our body cell has a petrol fuel box that is called mitochondria. That is the thing. It acts on that. That's the reason. Even 1 cup of 2-in-1 coffee will make you rejuvenated. And another thing, this is the best detoxification in the world. Normal people, abnormal people, how?
any detoxificating natural medicine, when we give, it throws the toxins out of sweat, that's the water toxin, water soluble toxins, either urine or sweating, and oil soluble, like in the liver and bone, which is hidden, that goes throughout of the skin in the form of oil bubbles, first 6 months to 1 year. Okay, and gaseous water and oil and gaseous toxins are there in our body when we eat, when we breathe and all. Okay, so that oil through liver means through the skin it comes out. So people who have more oil, this one, then they will feel it, the boils on their body. They complain to you. They come and tell you it has come like this, like then you can explain them. And the third one is gaseous. So whatever goes through the lungs to the blood, that will be sent out, and good oxygen will be stored. These 3 types: gaseous and sweat, urine, that's the water soluble toxin, gas soluble, and fat soluble. All these 3 toxins can be relieved only by Ganoderma. That's the reason why it has stood the test of the time. 60 years back, the research started in 40 countries. In that, everything has come out. Many research interested people have done it on lakhs of people, and that is all there in PubMed in Medline. You say, so how this is a healing kit has taken place, asthma, something like that. Okay, along with regular medicine, they can give this as a natural support. And for healing, rejuvenation, that's why Lingzi is a Chinese pet name for this. Lingzi in Chinese language, long life. Long life, yeah, like that, with the youthfulness and the energy, okay, and good health. So it has its own history, nothing can beat it. After I confirmed that by reading so many books, so many lectures, went to Malaysia also, then only because as you said, I can't mix my allopathy practice, surgical cases, plus this. Of course, I have got better than me other doctors in my support. اوكي كمان. طبعا الدكتوره هي اجابت على سؤالك. تقول بالنسبه لاقناع الناس البسطاء، حتى الناس البروفيشنال، يعني اللي المثقفين والمتعلمين، في البدايه الناس البسطاء الشيء الذي تركز عليه الدكتوره طبعا انها تسوق هذه المنتجات كمنتجات صحيه، وليس كعمل بيع وشراء لهذه المنتجات فقط، وإنما شراء للصحة كما تذكر الدكتورة. فمن هذا الباب ينجذب أكثر الناس، يعني خصوصا في هذه الأيام كما تعرفون أننا وصلنا إلى يعني في هذا العالم إلى وقت كثرت فيها السموم وكثرت فيها الأمراض وكثرت فيها المشاكل الصحية، فبالتالي أي شيء سيفيد الجسم سيكون محط اهتمام للكثير من الناس بدون أدنى شك. فبالتالي التركيز يكون يعني خصوصا على المنتجات، إقناع الناس بهذه المنتجات بأنها تنظف الجسم يعني من السموم. طبعا عمل منتجات DXN، وهذا الشيء المميز يعني فيها أنها تعالج وفي نفس الوقت ترمم، يعني ليس فقط معالجة يعني للأمراض، وإنما ترمم الخلايا التي قد دمرت أو استهلكت بسبب هذه السموم وتعيد نشاطها من جديد. فبالتالي منتجات DXN يقال عليها أنها مضاد يعني للشيخوخة دائما. طبعا تتكلم عن منتجات DXN مثلا الجانوديرما، تقول يعني تاريخه أكثر من 5000 سنة، يعني فبالتالي أكثر من 5000 سنة وما زال إلى هذه الأيام بنفس الجودة وبنفس القوة، معناها يعني ما تغير مع ظروف الزمن خلال هذه المدة الطويلة، معناها أنه منتج يعني جدير بالاهتمام ومنتج قوي جدا. فهو المنتج الوحيد الذي يعتبر أقوى مضاد للأكسدة في الجسم. يعني لو أخذنا
اكثر منتج مثلا او اكثر دواء مضاد للاكسده في العالم تقول منتج DXN الجانوديرما هو مضاد اكثر ب5 مرات او اكثر من اقوى منتج مضاد للاكسده يعني والذي يستخدم يعني في العالم. فبالتالي المنتجات DXN منتجات رائعه. بالنسبه للمتخصصين والمتعلمين يمكن ان ندلهم على مواقع الابحاث، وهم كمتعلمين يستطيعون ان يذهبوا الى الانترنت متوفر في كل مكان، ويستطيعوا ان يقرأوا يعني نتائج ابحاث تم نشرها يعني تتكلم عن هذه المواد مثل الجانوديرما والسبايرولينا وغيرها. طبعا تاريخها قديم جدا، لكن الابحاث بدات قبل 60 عام تقريبا، بدأ الناس ينشروا ابحاث عن هذه المنتجات. فبالتالي هي الان موجوده في الانترنت، ويمكن لاي شخص متعلم ان يذهب الى الانترنت ويبحث وسيجد الكثير من الابحاث والتجارب والاثباتات حول هذه المنتجات. نتكلم بعد ذلك عن السموم وطريقه دخول السموم الى اجسامنا، يعني سواء كان عن طريق التلوث الهواء او ايضا الزيوت التي نتناولها والاكل الغير صحي يعني في اكلنا اليومي وغيرها من طرق يعني تسمم اجسامنا. وايضا تقول ان هذه المنتجات لها قدره عجيبه بالذات الجانوديرما على اخراج هذه السموم وطردها من الجسم في غضون تقول 6 أشهر. يعني لو داوم الشخص مثلا منا على منتج الجانوديرما ان شاء الله يعني في غضون 6 أشهر سيطرد كل السموم من جسمه تماما. ويعني خروج السموم له اشارات ودلالات تقول عليها بتجارب، يخرج اما عن طريق التعرق او عن طريق الغازات او عن طريق التبول وغيرها من الطرق. تتكلم ايضا عن منتج الجانوديرما والذي يسمى ايضا اللينكزي في الثقافه الصينيه. اللينكزي تقول معناها اللونج لايف، والذي معنى ياتي بمعنى في اللغه العربيه الحياه الطويله. ف من يستخدم هذه المنتجات، من يستخدم الجانوديرما باذن الله سبحانه وتعالى سيحصل على حياه طويله او من خلال جسم صحي لا يعاني من امراض ولا من شيخوخه وغيرها. هذه كانت الفكره والايمان عند هؤلاء الناس. طيب أستاذ، يعني هي لم تجب عن السؤال، لكن يعني كل هذه المعلومات اسألوا سؤال واحد لأنها تركز على السؤال الثاني. دكتورة يعني كيف طريقة إيصال كل هذه المعلومات للشخص؟ هذه يعني طريقتها في الاستقطاب للوصول إلى الشخص المناسب وبالتالي طرح كل هذه المعلومات اللي عندها ما شاء الله. طبعا هي تتكلم انه كل ما يعني تصل الى عند شخص تبدا تتكلم عن فوائد المنتجات، هذا اللي تركيز يعني الاكثر. اعتقد اجابتها كانت هكذا يعني دائما في استقطابها تقول انها تركز على فوائد المنتجات، فبالتالي تستطيع بسهوله ان تجذب ناس، تستقطب ناس. طيب هي كامرأة هل لاحظت او اوجدت استاذه ابتسام بعد اذنك، بتعرفي في صبايا كثير عم بيستنوا يعني الاخوات كلهم عم ينتظروا. انا اجابت على السؤال الاول. هو دائما انت بتعرفي كمان ممكن كمان شوي الوقت مداهمنا عندك يعني بالنسبه للسؤال الاول الاجابه هي اعتقد لن تواجه يعني كونها كامراه، ليست يعني امراه عربيه. هناك يعني في الهند وفي مناطق انت تعرفين في اوروبا لا يوجد فرق يعني بين الرجل والمراه، فبالتالي اعتقد نفس المشاكل اللي بتواجه الرجل ستواجهها، فبالتالي لا يوجد مشاكل خاصه بالنساء. نعم يعني بالحقيقه نحن اكيد عم نستفاد استفاده كبيره كثير من تجارب وقصة نجاح السفيرة الملكية، لكن كمان نحن بنحط بعين الاعتبار إنه اختلاف الثقافات، اختلاف نمط الشعوب، هذا كلياته، لكن الحقيقة المحور واحد. يعني من كلامه بنفلتر معلومة بنقدر نحن نطبقها على ما يتناسب مع وضعنا نحن العرب. فالله يبارك فيك يا رب أستاذة ابتسام. طيب الأستاذة علا محمود تفضلي. إذا سمحتي أم عبادة بس تعليق على هذا بس النقطة. تفضل. النقطة هذه أنا سألت أنا بالبداية طبعا أول ما جاء السفير فاز بالي وزوجته هم يركزوا على الأمور الطبية يعني، فقلت لهم على من نركز؟ قالوا على اللي عندهم مشاكل صحية وعلى كذا. أنا سويت مقطع يعني موجود
قالوا لنا المريض يتمسك ولو بقشة، إذا اقتنع بعدين هو يقنع الناس. صحيح. بعدين أيوة، بعدين أجا شخص اللي هو تقريبا أوسلر، قال أنا ولا أركز على أي مريض، نعم، أركز على الأصحاء لأنهم هم اللي قادة واللي بيتحركوا، أما المريض يتعاملوا معه كعلاج بعد فترة يتركه. وبعدين أجا واحد ثاني اللي هو أول سفير في العالم فاز، بوديمان سالم، قال أنا طبعا بعدين أجا التاجر اللي هو الهنغاري شو اسمه أوزل، لازلو. أيوة لازلو، قال أنا أركز على التجار، يعني يشتروا بالكراتين، أقنعهم بدل ما تشتري كرتون يعني صابون كرتون حبات، بيع بالكراتين، يعني يركز على التجار. فلما السفير أنا أعجبني من هو هذا اللي هو بوديمان سالم، قال أنا ليش أحدد هذا تاجر وهذا مريض وهذا صحي، أدعو الناس كلهم بس أشوف إيش احتياجه يعني. فهذا أستاذ ابتسام، يعني إحنا ناخذ الذي يناسب لنا إن شاء الله زي ما قال أم عبادة يعني. نعم. الله يبارك فيكم يا رب. أستاذة علا، باختصار طرح سؤالك بدون مقدمات لو سمحتي، لأن في كثير صبايا يعني انتهزوا الفرصة بدون يسألوا. تفضلي. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبارك فيكم يا رب. السلام ورحمة الله وبركاته. حابة أسأل السفيرة، هل هي واجهت تحديات ببداية عملها؟ طبعا بأي مشروع كلنا بنواجه تحديات، وهل النجاح على المحيط يعتمد على هو نفسه؟ طيب جزء من سؤالك يعني انطرح في البداية. هي يمكن ما كانت موجودة. صحيح. يمكن تمام، لكن الجزء الثاني عم بتقولي ممكن ترجعي تعيد الجزء الثاني. هل النجاح بيعتمد على الشخص على نفسه؟ نجاح الشخص بيعتمد عليه هو ولا بيعتمد على المحيط؟ يعني دائما بيقولوا انه لازم الشخص يعيش مع المحيط الإيجابي. نعم. فممكن الأشخاص بيقدروا يغيروا المحيط، يعني دائما الأشخاص ما بيقدروا يغيروا محيطهم، فكيف ممكن يحقق نجاح هو دائم يعني بين المحيط السلبي؟ يدخل برنامج زوم. يدخل معنا يمشي حاله. ايه خلاص انت مع البيئة الإيجابية. ان شاء الله. طيب ممكن نسأل الدكتورة هذا؟ تمام سؤال جميل. او لا؟ طيب لا بيعيشوا فعلا في بعض الناس بيته سلبي، سواء زوجته امه ابوه اخوانه يقعدوا يمسخروا عليه، كلام جميل. Doctor, actually there are some repeated questions, and just we requested them to change the question because you have already answered that question. But there is a new question actually by Mrs. Ala. She says that she's asking about success. You know, she said if somebody is successful, so is this success based on him or herself as a person, or on the environment around him? Because sometimes people say if a person is successful, but the environment is not helping, so he will not succeed in DXN or in life even. So what they want. Success means what? In DXN, one is you give the products, okay, tell some things about important, about the things related to their health problem mainly, okay. Another one is their money problem, business or this one. So this product is not a problem. And there is nothing fixed dose, whatever their sufferings. Okay, that's why I always say, don't ask me the dose. I am not here to give. I will make all of you doctor now. 1 second. How? If the person who comes to you is straight, walking, roaming, normal, but he feels maybe he has got minor health problem. That all Ganoderma will take care. You know, today, Mayo Clinic in New York, where 75,000 doctors are triple degree cardiologists, in which one of that is my doctor, my doctor, in my consultant, my hospital, Dr. Ranjan, who is a crown diamond. Okay, so they are doing research now, Ganoderma. That hospital chief, there is a book by, he is retired now, his son is taking it. Brown, his name is,
they have found out research, they're doing, they're proving it is very good for heart. Anti-aging, you know, cardiomegalopathy, there is no medicine, no operation. People die as age comes, it will bulge. Nothing can be done. But this can, that's why this is called Ganoderma, number one cardiotonic, heart tonic. And it is the bone marrow factory. Red blood cells, white blood cells, so you have got blood cells, blood, good blood. Okay, these two, how it makes us a long life. Okay, and regarding success means, you see, to measure the success in DXN administration, they have made the status. Status doesn't give you money, but it will give you people, number one. Number two, they, as in they have more and more people, they learn more also. I also learn more every day, because what I think may be wrong. When 100 people think, that may be right. Okay, that's why whatever is found. Success, it is not like any other business. You invest some percentage, this much you have to get it. Okay, successful. I the beginning of my lecture, everywhere I say, this is health world, DXN. Health is a real wealth. And don't compare this with the business world. Okay, or politics world, or cinema world. This one, you know, Hollywood, Bollywood, Bollywood, go. You know, means this is the real success of regeneration of the body, experience, and keeping your people around you happy. How? They get rid of their problems, degrees down. Okay, and their bank balance, definitely it will go up if they have faith in their upline. If not upline, upline. Okay, I have got 200 generations diamonds. Okay. 200 diamonds, totally 17,000. Okay. Oh, yes. But I don't see them talk, but I have got the system only one. I give my email ID in after every meeting, dr.vasupal@gmail. So any medical you want, okay, even marketing plan, you just write 3 questions. What is your diagnosis by your doctor? What is the treatment? What is the advice? You continue that, give me 5 days. I will tell you which DXN product matches that. Along with that, you take this a little. It will heal fast. Because this is main is healer, removing toxins like that. So main thing is, when they go to allopathy or other specialty doctors, they believe, you know, what they give. That is the belief. Their belief is the relief. Then only they will eat and relieves. But whether it gives a relief or not, they eat. Other change the doctor. But in this natural medicine, they believe the person who gives. Okay. And it does really work. 2 things. Delayed action, slowly, because it has got so much of work, dirt in the body. We have to give. Time is the trick in Ganoderma. People ask me, success. Okay. Mainly they ask me, give us the tips. Give us the trick of becoming the CA, okay, Crown Ambassador. I said, there is no trick or tips. You have to do the whole thing. You have to do the whole thing. And time is the trick in Ganoderma to work and to make you also successful otherwise also. Okay. That's what I say. أبو أمير الحبيب، لو في أشياء مكررة مثلا كنت تقول لها تختصر لنا، ما شاء الله إجابات طويلة. اي طبعا هي اجابتها كانت هي مشابهه لاجابتك، يعني يشوف احتياج الناس. يعني بالنسبه للنجاح، الذي بيسال عن النجاح كيف يكون ناجح، هل بيعتمد النجاح على نفسه ولا على البيئه المحيطه؟ هي يعني في اجابتها باختصار بتقول ان النجاح يعني يعتمد على الشخص نفسه
في يعني ذكائه ومعرفته لاحتياج من حوله يعني. فهذا يعني كان باختصار التعامل بذكاء. التعامل بذكاء. لا منتجات رائعة لا يوجد لها جرعة. هي تقول أيضا ممكن أن أجعلكم الآن دكاترة في دقيقة واحدة يعني. هو طبعا انصح الناس بالجانوديرما، انصح كل الناس بالجانوديرما وستصبح يعني طبيب لهؤلاء الناس، لأنه في ناس كثير يعانون من مشاكل صحية كثيرة، لكن سبحان الله الجانوديرما عندما يدخل إلى الجسم يعمل توازن يعني عجيب في الجسم، فبالتالي أكثر الناس الذين يعانون من مشاكل صحية كثيرة يعني يتشافون بسرعة بسبب الجانوديرما. طبعا كل شخص يركز على الاهتمام الذي مثلا الذي امامه يعني او اهتمامات الناس اللي امامه. مثلا في بتقول يعني في مره من المرات كانت مع اطباء اخصائيي قلب، فهذا الاطباء كانت في جمعيه يعني عن امراض القلب، عرضت عليهم الجانوديرما وعملوا عليها بحوثات فيما يخص امراض القلب، ووجدوا ان الجانوديرما مفيد جدا او يعالج العديد من المرضى بالقلب. فبالتالي يعني هي كيف تستطيع ان تستقطب ناس تشوف ايش تخصصه وايش اهتماماته. اكيد يعني منتجات DXN ستصب يعني في هذه الاهتمامات والتخصصات. التركيز لا يكون على البزنس، يكون على المنتج. يعني يتاكد اكثر من مره انه التركيز يكون على المنتج وعلى فوائد المنتج. DXN بالنسبه لها هو عالم الصحه الحقيقي، تقول دائما تذكر هذا في كل محاضراتها. DXN هي عالم الصحه الحقيقي، ليس عالم البزنس ولا عالم يعني بعيد عن كل العوالم الاخرى، ليس عالم سياسه ولا عالم سينما وانما هو عالم يعني الصحه بشكل اساسي. طبعا هي تستقبل العديد من الاسئله الى ايميلها عن مرضى معينه، فهي تسال، وهذا يعني يجب التركيز عليه. تسال في البدايه عن ما هو المرض وما هو التشخيص الذي تشخص من قبل يعني الاطباء، وما هو العلاج الذي يعني يستخدمه حاليا. ثم بعد 5 ايام تقول بعد ما تدرس الحاله تنصحه باستخدام الجانوديرما بكميات معينه بجانب الدواء. يعني لا نستطيع ان نقول لاي مرضى معينين بان يتركوا الدواء بشكل لا، وانما بجانب الدواء حتى يشعر الشخص المريض يتعافى يعني من مرضه. وطبعا في الاخير يعني تقول ان الناس يعني معظم الناس يسالونها ما هي الخطوات التي اوصلتك الى السفاره. تقول وتؤكد هنا انه لا يوجد هناك خطوات ابدا، وانما يعني ترويجها للمنتج وفوائد المنتج هو من جعلها تصل الى هذه المرتبه. الله يعطيك العافيه يا رب دكتور عبد الله. طيب مثل ما حكينا انه ثقافتهم تختلف عن ثقافتنا، نحن عملنا قائم اغلبه على ترويج الفكره، لكن السؤال هل هي كسفيرة ملكية لحد الآن الفرق عندها بما أن الترويج عندهم من خلال المنتج، هل هي فرق حقيقية وشغالة ولا هي فقط مستهلكين لفترة معينة مثلا؟ يعني مثل ما بيصير هلأ في الأغلبية عنا بيصير معهم هذا الموضوع، أنه إذا شخص مريض بياخذ المنتجات لفترة معينة ومن ثم بينقطع عن الشركة وعن المنتج، بيقول لك خلص حاج بيكفي. هل هن فرق قوية وقائمة من خلال استقطابهم فقط من خلال المنتج وفوائد المنتجات؟ Doctor, the next question. Now being a Crown Ambassador, having 6.6 million as downlines. So as we understand from your answers, the focus should be on the product and on the benefits of the products. So she's just wondering, those 6.6, are they consumers, I mean, of the products actually? Or because, you know, here when we start convince people the benefits of the products, okay,
they will use it for a period of time until they get, healthy. Then they will leave it. So do you face such cases with your downlines, or they continue to use DXN products even after becoming okay? Yeah, 50% of them, if we tell them the highlights of DXN marketing plan, royalty income, and 7 types of bonus apart from TSIP and other things, and it runs nominee in families or anybody whom they write, whether they are there or not, their ID number runs as long as DXN is there. So the effort is not wasted. And meanwhile, when increasing the number and they are also increasing consumption, they have more energy and more confidence. Because it is also like research. In their group, they are very close. They come and say, I got my body problems going, and so I want to take this a little. We say, Dr. Limsiogin, capsule of RGGL, okay, starting dose. If they don't have money, after they get some improvement, to prevent many other, they can take daily 2 cups of coffee or 1 coffee, like that. Then they slowly make up, because there are all ages of people in the family. Rather than nursing them, taking care of them, we can show them what we do, what we think, like that. But money is needed for everybody, and these days it is not so easy. Okay, because jobs are not there. In this Corona season, lakhs of people joined DXN. In India, everywhere. That's why we are under a little stress, because we have to cover up everything. Make them correct, and we are running our YouTube channel, DXN RVC Life. In that, 200 leaders are there, about DD, TD. And wherever I am, even in my house, I will be just looking in the mobile, doing other work also. And anything the negative comes unknowingly, my technical assistant will call him offline and train them. Now also it is going on. So I got your answer. Education is important. They must have full faith. They must have become one entity. They are not just upline, the real upline. And main thing in DXN is your relationship with your group of people. You should always mind your group's problems, and monthly once group discussion, your own group. And some problems will be there, correct it. And tell them they have to sacrifice their personal benefits, personal health, personal rest, personal comforts. I work actually more than 20 hours a day. More than 20 hours a day. So I made it email ID so that everything will be ready. I just scribble the dose or what they are supposed to take, how many months. 2 months. Take. Then you come back to me. If you alone cannot, I will help you. By the time new products are coming. So main thing is, actually we forget our family. Means we are so busy. It doesn't matter. All DXN are my children only. Okay. Even, Nepal, Sri Lanka, all the Asia, except Canada and US. And I have not visited, but Professor has visited the Saudi also. Okay, I told him, you go first and come, then I will come. But it is a good feeling, madam. It is a good feeling when you have 6.6, all those people are benefiting in their health, are benefiting in their financial life. And this is happiness actually for you. Yes, right? This business cannot go by force or bossism or obligation. Okay, and mentally we should leave it to their choice. You explain everything 3 hours, then they don't come. Then okay, don't quarrel with them, argue with them. Okay,
Argument will break the relationship. You just, whenever you think, when others say to you also, you prefer me to come and join. Okay, thank you so much, madam. Okay, طبعا الدكتورة هي تكلمت عن الإجابة بشكل واضح. هي فعلا يعني تركز على في استقطابها على المنتجات، و50% هي تقول يعني للي تستقطبهم، يعني من الاشخاص الذي تستقطبهم يستمرون، و50% يعني يتركون المنتجات بعد تحسنهم يعني فعلا. لكن التركيز فعلا بيكون يعني هي ركزت في عملها على المنتجات، وفكرة أن هذه المنتجات ستبقي الشخص يعني صحيا مدى حياته. طبعا في البداية الذي لديهم مشاكل صحية تنصحهم باستخدام يعني كم معين من هذه المنتجات. بعد أن يتعافوا هي تقول يقللوا الكمية، مثلا الار جي والجي ال مثلا إذا كانوا يستخدموا 5 إلى 6 كبسولات وقت المرض، بعد أن يتعافوا ممكن أن يستخدموا كبسولتين مثلا في اليوم، وبالتالي تجعلهم يستمرون مع يعني منتجات ديكسن ومع شركة ديكسن. وأكثر الناس كما تقول يعني مهتمين بأن يحافظوا على صحتهم. لازم أن القائد يكون واعيا لهذه الأشياء، ينصح فرقه وينصح أعضائه بأنه ليس فقط لكي يتعافى، وإنما كيف يستطيع أن يستمر في التعافي وفي الحياة الصحية. هذا اللي تركز. وأيضا هي تقول يعني لا مانع إذا كان هناك، يعني هذا بالنسبة لمجتمعها، لكن إذا في مجتمعات أخرى يركزوا على الجانب المادي، فهذا لا يمنع أيضا بأن يكون تركيز القائد على الجوانب المادية والفوائد المادية والأرباح التي سيحصل عليها من شركة DXN. طبعا هي تقول أنه قبل كورونا يعني لو دعت الناس إلى الأرباح وأن هناك بزنس وعمل، يمكن 80% ما راح يواصلوا الفكرة ويمكن ما يقتنعوا بالفكرة. هذا في البداية. لكن أيام كورونا مثلا الناس اتجهوا لإيجاد يعني فرص عمل ودخل، فبالتالي أيضا يعني تغير تركيزهم في هذه الفترة، فترة كورونا، على الدخل المادي. فبالتالي يعني لازم أن نرى يعني كقادة احتياجات من أمامنا، سواء كانت مادية أو يعني صحية. أيضا تتكلم عن القادة أنهم لازم أن يتابعوا فرقهم، خصوصا الأشخاص الذي لديهم مشاكل صحية، لازم متابعتهم بشكل مستمر. وتشرح لنا يعني عن حياتها الديكسونية وكيف أنها مشغولة تقريبا يعني معظم يومها لخدمة أعضاء ديكسن والإجابة على أسئلتهم. وأيضا هي سعيدة بهذا الشيء، لأنها تقول لأن انشغلت عن أسرتها، لكن كل أعضاء ديكسن الذي معهم يعتبروا أسرتها. هذا يعني باختصار لإجابة الدكتورة. في سؤال، خلينا نغير سؤال فكاهي قبل القادة. في واحد أمس سألني صار ضحكني، قال قل لهم ما دام عندهم بيوت في كل مكان يزوجها وين يسكنوا في أي بلد أي مدينة. Madam, actually there is a joke, you know, in between. Mr. Jamal is asking a question, a personal question, which he receives actually from one leader. Okay, this personal question, he says that since you have many houses, many flats in different places, in which house you live? Actually, actually, we own 32 houses. In India, almost major cities 3 to 4 floors, and we have made their RVC branch. And our diamonds, gold diamond, crown diamond, they will be in charge of running the channel there. Maybe 1 or 2. We live in Chennai because Chennai is the headquarters. Chennai yes, is the headquarters. That's the reason why we shifted from Karnataka, other state. 40 years. My husband was a professor here, but 4 years I didn't come because it is very hot, Chennai. Okay.
Yeah, but yeah, now yeah. it is adjusted, and even Dubai today we signed one proposal near Okay. Karama Center, so that we Okay. can often give service. First Okay. thing I tell you, we should have the attitude of serving, sacrificing, okay, to our DXN group. They will agree. They will become good human beings. Yes, yes. Okay. Thank you, madam. طبعا إجابتها على السؤال هي تقول هم أصلهم تقريبا من كرناتاكا وانتقلوا إلى تشيناي. صح، معهم في تقريبا 4 أو 5 مدن رئيسية هناك في الهند، يعني منازل، لكن هم يعيشوا حاليا يعني قبل الآن في تشيناي مكان إقامتهم الدائم، والآن هم في دبي، ويعني مؤخرا اشتروا فيلتين في دبي يعني الآن هم ساكنين في دبي. طبعا تقول في كلامها انه اينما كان الشخص يجب ان يركز على خدمه الناس والتضحيه من اجل الناس، من اجل الفرق. هذا اهم شيء اينما كنت، لا يهم اين تكون، لكن المهم ان تكون معطاء يعني للناس. نعم، الله يبارك فيك يا رب. خلاص ما تسمحي للرجال شويه يشاركوا. الاستاذ عبد الله القحطاني موجود، رجال مسبع مربع يعني قدامنا الشاشه وهو قاعد تعزل اول يعني. اكيد من اول يشارك. اكيد الاخوات. الفكره وين انه هي السفيره عم تسترسل كثير في الجواب. ايوه هو ابو امير انت تتحرج في اشياء مكرره، حدا يزعل مني انا كمان حطيت بنفسي في اشياء مكرره كلها. هذا قد مفهوم يعني لو تحاول تلمح لها في اشياء مفهومه. فلو الاستاذ عبد الله القحطاني هذا الحبيب انا تواصلت انا وياه باخلاقها العاليه وكان نجم ياقوتي، واليوم اشوفه هو بنته ولا ابنها اللي جنبه يقول لي نجماتي تنفيذي ونحييه ويريد يعمل سؤال يعني يشكل بين الله يبارك فيك. الله يبارك اذا فيك. سمحت يا استاذ عباده. الله يبارك فيك استاذ جمال، ويبارك فيك استاذ عباده، ويبارك فيك استاذ دكتور عبد الله. الله يحفظكم. فقط على سأختصر السؤال، وقد في كان الشطر الاول من السؤال قد تم الاجابه عليه. هو يعني امر يعني جميل جدا ان نعرف قصص النجاحات في الجانب الصحي. فسؤالي يعني ايش اكثر قصه عاشت معها الدكتوره راثينا ويعني كنجاح في الجانب المنتجات، يعني تجربه شخصيه قدمت المنتجات لاشخاص معينين واعطت نتائج قويه. يعني فعلا القصص اللي اثرت فيها يعني وخلتها تحب المنتجات اكثر وتحمس اكثر وتقتنع اكثر. ممتاز. There is another question, madam, from Dr. Abdullah from Yemen, leader from Yemen. He said that actually he is interested in the success stories for products, the healing of the products. So Testimonials. Yeah, testimonials. Yes. Yeah, he said that what is the testimonial that have an impact on you personally? Okay. Which testimonial which had an impact on you exactly through using the products of DXN? So you want to know some examples? Yeah, we want to know what is, for example, the disease, incurable, for example, disease which was cured by DXN and which made something like a miracle. Yeah. We have seen now, even in India, I can say 70% of the diabetics earlier to this, they would have their feet cut because of gangrene, that blood vessels blocking, and they cannot walk. And if it is left like that, dangerous to their life. So doctors will say. But nowadays, our DXN members, they are promoting them with their relatives, among their own relatives. First picture, then after taking this for 12 weeks, 8 weeks, they come out of the hospital without cutting. This the regeneration of the skin and the tissue comes so automatically. It is so happy to see everybody and show the photos. We have got a testimonial small booklets also. Even Singapore published, in that 98% are Indians. Okay. Testimonial. And another testimonial regarding gynae case, one Dr. Uma
She is a super stockist DXN Jaipur, Rajasthan. Karnataka, Rajasthan, India. Okay, yes, she was a super. At the age of 48, her hormone cycle stopped. Then no chance of getting child. Then they adopted some relative's son. Then one day, her native place is Philippines. She went to see her mother in the Philippines. Okay, then that time in the train, intercity, local train, she saw one old lady holding a small child, 3 months old child. So ladies, usually they talk more. Okay, she asked her whether it is your grandson or granddaughter. She said, no, it is my son. She is 60 years, that lady. This lady is 48 years, it has stopped periods, hormone action, 50 years that time. And she said, what you took, medicine, treatment? Then she said, in Philippines, they say copy, DXN Lindsay copy. They call it like that, So she said, yeah, copy aina DXN ka. Dia usa 2-in-1 coffee and then powder, RCGL powder. That I took this much. Okay. She came and she insisted her husband, forced her husband. After 12 years, that lady got a child with DXN products. Okay. Yeah. Okay. And let us also try. And after 2, that's why I tell you, Ganoderma is life actually. After 2 months, that hormone action from ovary, it is stopped. After black coffee and Ganoderma powder, it started recycle. It worked. Then after 2 months, she conceived. That girl is there, baby is there now, 7th year. Okay. Her name, it is in YouTube. Okay. This Uma Gupta, Dr. Uma Gupta. Her name is our good friend. Yeah. But unfortunately, she died in an accident. But the baby is there. Okay, and husband is there. Will you go? No, that Madam, can we have a copy of that booklet and also? Right now you go to YouTube. So okay, YouTube. please give to Mr. Ajmal. He will send to me the link. I can send to leaders. No problem. I'll tell my husband to send it to you. Okay. Okay. That all doctors' testimonial, patients' testimonial. We need that. We have got 800 videos. Success of the leaders. What type of leaders? How much they are earning? 3-4 cars. They are very happy. Agriculturists. Don't know proper Hindi also. They only Bihari. Okay. And also how they achieved. Okay. Even in Bihar, one lady with a bag full of DXN product, she goes on the road and then also sells. One day, when she was going in front of a police station, the police had a doubt. How come this lady is always going with a bag? Come here, and then they checked it is DXN product. They don't know DXN. She sold them some product, made them member. She's a gold diamond now. So we have a series and 70,000 people, subscribers for our DXN RVC live channel. RVC. Okay, madam. We'll check that. طبعا الدكتورة تقول إنه أكثر قصص النجاح لفوائد المنتجات اللي أثرت فيها هي لمرضى السكري. يعني مرضى السكري في الهند. طبعا مرضى السكري في الهند منتشر بشكل يعني كبير. 70% تقول من مرضى السكر يعني يصل بهم الحال إلى بتر أعضائهم، يعني الأرجل، يعني خصوصا الأطراف. يعني ف 70% من مرضى السكر يبترون أطرافهم بالذات الأرجل في الهند، لكن مع استخدام منتجات DXN. هي عرضت منتجات DXN على العديد من مرضى السكري. طبعا تقول من 12 إلى 18 أسبوع فقط يعني هم في المستشفى، يعني يخرجون متعافين بدون أن يعملوا عمليات البتر، من 12 إلى 18 أسبوع. طبعا اللي بيستخدموها بالأخص يعني منتجات الفطر الريشي.
الار جي والجي ال كما تقول. هي ايضا بتتكلم عن انه في كتيب، عملت كتيب صغير لقصص النجاح هذا، يعني قصص نجاح كثيره جدا، وموجود طبعا على قناتها في اليوتيوب اكثر من 800 تقول قصه يعني لناس استفادوا من منتجات ديكسن، وان شاء الله سترسل لنا الرابط وان شاء الله نرسله ونشاركه للجميع يعني في المجموعه. ايضا تتكلم عن امراه اخرى من راجستان في الهند، سافرت الى الفلبين كان لزياره يعني والدتها تقريبا. في القطار يعني شاهدت امراه مسنه فوق ال60 أو 70 لديها طفله صغيره عمرها 3 شهور تقريبا. فعندما اخذت هذه الطفله بدات تسال هذه الامراه المسنه: هل هذه حفيدتك مثلا، حفيدتك؟ فاجابتها قالت لها: لا، هذه ابنتي. فاستغربت يعني في هذا السن، ويعني لديها طفله عمرها 3 شهور. طبعا هذه المراه كان لها 45 سنه، عمرها 45 سنه او لها 45 سنه متزوجه، لم تنجب اطفال. فقالت لها: ماذا تعملي او ما هي الادويه التي تستخدمينها؟ فاشارت لها الى منتجات DXN، يعني عرفتها بمنتجات DXN. فعندما رجعت الى الهند اخذت منتجات DXN، من ضمنها القهوه السوداء، وايضا فطر الريشي بالاخص. وفي غضون تقول 12 تقريبا شهر اصبحت يعني حامل. فمنتجات DXN منتجات رائعه، يعني تركز ايضا بالنسبه لمعظم الناس الذي يعانون او النساء التي تعاني من العقم عند استخدامها بالاخص للقهوه السوداء والفطر الجانوديرما، يعني قد تعود عندها هذه الهرمونات التي كانت تسبب الاشكال في عدم الحمل. ف يعني ذكرت ايضا قصص اخرى سريعه، لكن ان شاء الله سنرسل لكم الرابط فيما يخص هذه الامور. يا سلام. والدكتور عبد الله يجي يترجم لنا الكتاب والتجارب ان شاء الله. نعم، صاحب الفكره. خلاص. معنا مداخله كمان من الدكتوره نوره. دكتوره نوره موجوده حتى نغتنم الوقت؟ دكتوره نوره، طيب. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. دكتوره نور من العراق، برتبه وكيل نجم من فريق استاذ مهران. احيي الجميع طبعا. اهلا وسهلا. حياك الله، الله يعطيك العافيه. يعطيكم الف عافيه. طبعا اني الحمد لله والشكر لله عندي معلومات الحمد لله، يعني ادرس على الشركه من فتره، من تقريبا صار لي سنه وبس. عندي سؤال صغير، ما احب اطول على الحضور. انه انا صراحه انطي منتجات للناس والحمد لله عندي حالات تشافي كثيره، واحنا بالعاده ما نحب نسميها ادويه او علاجات، هالشيء مرفوض، نسميها مكملات غذائيه ونعتمد هذا الشيء دائما ونوصي به. لكن سؤالي انه اكو بعض الحالات تجيني مثل امراض الثلاثيسيميا، او تجيني مثلا الكبد الوبائي، او يجوني امراض شويه تكون خطره، فيصعب علي اني اتعامل وياها بالمكملات. وانا اعرف ان المكملات هي ما بيها اضرار، لكن بعض الاشخاص يقولوا لي حذروني انه لا تتعاملين ويا هيك ناس بالمكملات، خاف يكون مثلا يصير لهم عارض او يصير لهم مشكله يعني وتصير عندك مشكله. فهاي شويه عندي يعني مشكله، حابه استفسر من الدكتوره انه شنو ردها على هذا الموضوع. اكون ممنونه. الامراض دكتوره الكبد الوبائي، امراض الثلاثيسيميا. الثلاثيسيميا اي نعم. طيب ان شاء الله. اي نعم. والامراض اللي تكون خطره، يعني اللي تكون مثلا الكبد الوبائي. دكتور هي تلاسيميا هي مشكله بالدم. تلاسيميا. نعم. طيب اوكي ان شاء الله. Another question, Doctor. Sorry for your time. Actually, you have taken long, but we will try to be brief, Madam. Another question from Dr. Nora. She is a physician, she said, and also a DXN member. And she is advising DXN products to many of her patients.
and many of them also get benefited from DXN products. But actually, she said some diseases, some serious diseases like thalassemia or liver diseases, madam, she tries to avoid, advising them to use DXN products. Although she knows that DXN products doesn't have any side effects, but again, some other colleagues actually advise her not to deal with such patients with DXN products because they may cause problem to them. So what is your advice in this issue? You see, thalassemia, major, minor, there is no permanent cure because it is the disorder almost from the cell level, genetic level. Only advantage of giving DXN or spirulina is mainly to prepare the blood transfusion later. Interval between 2 bottles of blood will be delayed and general health will be good. This is a different action. And it's action on liver. Okay. So liver is such a dustbin. Whole life, all our dust is filtered there. It is there. But for liver disorder, if it is surgical, one part can be removed. Okay. But if it is due to aging and disorders already there, it cannot be. But especially regarding fatty liver, okay, people worry about fatty liver. Actually, that fatty liver alters a little enzymes quantity. That is nothing serious. Because I also have tried this for many patients. Fatty liver, the GGT enzyme, it should not be more than 50 or 30. Okay. Some people it was 1000. And the doctors told that it is very serious, your liver, you want to change one part like that and all. They were not willing for operation because that's very costly. Okay. And risky also. Some 50 bottles of blood has to be given. Okay. And so we tried, okay, if you don't have other way, you can take this, no harm. Okay, no harm. The disease may progress slowly, and that is not a disease at all. It is only a reading. It is fatty liver, means the liver cells swell. It is not disease. It is natural. You avoid taking oily things, especially ghee and other things, and we put her on DXN coconut oil. For everything, DXN coconut oil only. And within 3 months, that 1000 reading came down to 70. It does. But maybe that expenditure is less and future complication will come later. Many are not disease at all, simply by nature that name has come, like fibroid uterus. And one thing I wanted to tell you, spirulina, it produces, releases hormone, especially for ladies, it is very important. The chances of getting into cancer of their gynec, this one, uterus, chances are very less. And they can lead a very good feminine life. Okay. Because when there is shortage, you have to give something from outside. But in allopathy, we have chemical drugs only. Chemical drugs, not natural like spirulina, which is there by so many years. Okay. 35 crores years back, ready in the water. So these ladies, it is very benefit ladies. So regarding liver, every doctor says liver has to be removed. Okay. But because there is these things also they don't know, and moreover patient condition also. They come late, for some other reason they go, this will be scanned out. That's not a disease at all. But thalassemia is a real problem. Deficiency, red blood cells it will break up. Then kachada will be there in the spleen. Spleen you have to remove. Like that, the advice comes. Okay, sick, they will be sick actually, but general health will definitely improve. Okay, unless they are in coma. Okay.
So it's no harm if they use some products of DXN just to keep their body healthier. Yeah, in case they have hemoglobin more than 15, 16, 17, then they have to less spirulina, because more hemoglobin also will cause other problems. This doctors will be knowing actually. See, instead of surgery, we can't replace. It needs yes. I know. Yes, exactly. طبعا الدكتورة تجيب على السؤال، أعتقد الدكتورة بتفهمها، الدكتورة نورا راح تفهمها يعني في إجابتها. بالنسبة للكلاسيميا طبعا هي تقول هو مرض يعني عادة لا يوجد له علاج يعني نهائي، فبالتالي استخدام المنتجات أيضا لا يوجد له ضرر، هو يحسن من أداء الجسم ويعمل توازن يعني في الدم، فبالتالي يساعد الجسم بأن يكون في صحة يعني جيدة متوازنة. أما أنه لا يعالج يعني نهائيا مثل هذا المرض يعني. طبعا بالنسبة للكبد، أمراض الكبد تشرح يعني عن الكبد أنه هو يعني يعتبر فلتر لجميع السموم طيلة حياتنا، كل السموم اللي تدخل جسمنا بتمر عن طريق الكبد، فبالتالي يعتبر مخزن لهذه السموم، والتعامل معه يكون بطريقة خاصة. هناك أمراض للكبد، الكبد الدهنية، وهذه الأمراض هي طبيعية جدا يعني أمراض عند معظم الناس لا يوجد أي خوف منها. استخدام أيضا منتجات DXN لا يوجد لها أي ضرر إلى حد الآن لمثل هذه الأمراض، ولكن الأمراض المستعصية للكبد كما تعلمين يعني أنه يمكن أيضا استئصالها. بعض الأطباء يطلب أو يقرر استئصال جزء من الكبد، لأن الكبد ينمو يعني بعد فترة من الاستئصال. لكن هي تؤكد أن استخدام منتجات DXN خصوصا مثلا منتج جوز الهند يقلل القراءة، تتكلم عن القراءة التي تصل إلى 1000 عند المرضى بالكبد أنها تعود إلى 70، وأكيد أنت تفهمين هذا الكلام يعني كونك طبيبة. أيضا تتكلم عن الإسبولينا وفوائد الإسبولينا خصوصا للنساء، وكيف أنها تطلق الهرمونات، وكيف أنها تحمي من سرطانات أو تقلل من خطر الإصابة بالسرطانات. ولكن كطبيبة لازم أن أيضا تأخذي قراءة الهيموجلوبين في الدم، يعني إذا كان أكثر من 50-60 فبالتالي نقلل من الإسبايرولينا. هذه إجابات مختصرة التي ركزت عليها الدكتورة. فأستاذة معبدة إذا في أسئلة يعني ممكن، إذا ما عاد في أسئلة ممكن نعم موجود سؤال طبعا مختصر، بتمنى يعني يكون مختصر. يعني نقول لها آخر سؤال علشان نطمنها يعني. أيوة آخر سؤال أفضل يعني. طيب بصفتها دكتورة، كم الكمية من المنتجات اللي بتنصح فيها للأشخاص الذين يعانون من الأمراض المناعية والإفراط المناعي أو الإفراط المناعي؟ One minute. Doctor, this is the last question, and sorry we have taken much from your time, and we thank you for this. This is actually the last question. One is asking, what are the products and how much of the quantity of the products a patient of immune patient, or excess immune patients should use? What are the products and what is the quantity that you advise? Which disease? Immune system disorder. Spelling immune system. Immunity. Immune system. Immune system, because there's an excess sometimes and there is or less immune, right? Yeah. But what is the disease they are suffering? Anything like corona or other less antibodies immune system because of that? No, excess of antibodies.
excess, more antibodies is there? Excess, particular, no, excess antibodies, how it is formed? They are given something, injection? طبعا هي بتسأل الدكتورة يعني ايش المرض بالتحديد، يعني هو خلل في مرض مناعي، لكن ايش المرض نعم بالتحديد؟ خلل، نعم. هلا امراض كثير متفرقه. وين الاستاذ الشيماء؟ الاستاذ الشيماء لا هو لازم تحددين لانه في امراض متنوعه يعني على شيماء الذيباني. شيماء الذيباني ويني؟ نعم هي موجوده الاستاذه شيماء، بس ما بتقدر تحكي صوت، بدها توجه سؤالها كتابي. تمام. ايوه شيماء الذيباني. مثلا الكولون التقرحي، ما بعرف كيف انت بدك تلفظ لها، او الصدفيه مثلا. موجوده معك. شيماء تفضلي توضحي للدكتوره. هو سؤالي قد وجهت لأم عباد، الله يحفظك يا ابو انس. اي بس الدكتور تسالش ايش المرض اللي بالضبط تقولي لي فيها المناعه ضعيفه. شيماء اذكري المرض، اسم المرض. الذئبه الحمراء. الذئبه الحمراء. نعم. الله يحفظكم ويحفظ الوالد يحفظكم كلكم. مع استخدام الكورتيزون. طبعا ما عرفت طيب عندك انت اسم المرض يعني بالتخصص مثلا طبيب شو قال لك؟ أيوة. اسمه ما بالعربي. اسمه الذئبه الحمراء، وجابوا لي صرفوا لي استخدام الكورتيزون. اسمها الذئبيه الحمراء. الذئبيه الحمراء. الذئبيه. لا نعم الذئبه الحمراء، لكن ترجمتها على الدكتور صعبه. يعني شو هي؟ لو بصرت اي ثينك انا احاول الذئبه الحمراء. ايوه بالانجليزي ايش؟ يترجم لها هي تليف. عفوا هي نوع من انواع الصدفيه. هي نتيجه عن تليف بعض اجزاء الجسم ومن ضمنها الجلد، فاذا بيقدر يوصل هذا الصوت للدكتوره. هي نوع من انواع الصدفيه. تليف اجزاء نوع من انواع التليف يعني والجسم. في عندنا اسماء صدفيه. نوع من انواع الصدفيه. استاذ كتب في الشات. كتبتي في الشات اسمه؟ في الشات. سيستمك لوبس ارثروماتوس. صحيح. Psoriasis, madam, actually we are trying to spell the disease which is caused by this immune problem. It's a kind of psoriasis, you know, psoriasis. Yeah. So هي عرفت الآن نوع من أنواع الصدفية بروسيسز. أيوة. and also القولون التقرحي صح. ulcerative colitis. This is another disease. hyperimmune disorder. بس باقي معلومه دكتور عبد الله، باقي معلومه قال لك انه ايضا اعطوها الكورتيزول تستخدم. and she was giving cortisol, madam. Actually she was giving cortisol for cortisol for this. طبعا هذا دائما نقول مكملات غذائيه، لكن المكملات الغذائيه تنفع كثير. نعم. What is your advice from DXM products for such patients? Correct. We have got beautiful examples, testimonials. One person has built FRCP doctors under him and a very big team. Because of this is cured for his brother. Psoriasis, just I'll tell you what is the disease. It looks that it is hyperimmune, that is our body, that your house security man. Immune bodies are security. Okay, they will have guns. So they know who are your relatives, who are your non-relatives. Yes. So one day what happens, your non-relative looking like relative comes the door and they allow it inside unknowingly. And that fellow is not good and he is damaging your body, fighting with this security. So psoriasis medically, it is there in every country. 20% of the population in USA, they are suffering from psoriasis. Even India also, our successful testimonials are psoriasis. In that disease, what happens exactly is our own body tissue mistakes our wasteful body tissue as enemies. And it fights with that, and that the swelling,
becomes bigger and bigger, they can't do the work of that part. Example, knee joint. Knee joint also associated with the psoriatic knee joint. So they get up, they can't walk because their own body cells, which time is over, which has to go out of the body, that is retained, and that will fight with the real antibodies. And so far in this world, except in DXN, no other system has it. That is so our good news. Yeah. I sent you this testimonial photo. Okay. One person is engineer. His brother is also engineer. Benjamin. His downlines are in Nigeria. Okay. So what kind of medicine, madam? What kind of DXN products they use? No, I tell you, RGGL. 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 Sirf only RGGL. Okay. And quantity? The quantity, madam? Don't worry, I will come to that. First, you must the key point. Why psoriasis is not cured in the world? Other than DXN only we have seen. Okay. Means our skin has to weed out, shell out. When we take bath, dead skin will go. Okay. Yeah. So as if bath is not taken, one layer, another layer, stick to that. That's a disease. Hyperimmune action. Okay. Yes. Hyper. Yes. More. Okay. Yes. Yes. Then more, as I said. That skin layers join together. You know, there are 3 layers of skin, and that layer makes it a disease. That is itching, blood, pus, and they can't be social. They will lock up themselves in the room. Even educated, commit suicide. Okay. Yes. Yes. So 2 brothers. This psoriasis disease is skin, but actually it is 50% only skin exhibition. Another 50% is mind. It is like a tuning fork. You know, tuning fork, U-shaped and a holder. Just okay, like that. It is like it works like a tuning fork. You hit the one part, both the part will give sound. You know, so this psoriasis reason is stress in the mind. What stress they themselves don't know. They can't tell out. Some stress in the mind, maybe depression, maybe like that. And another part is how this RGGL cures is, it's a double action. One is it cut off that feeling of the mind which causes stress. Okay, not to reach the mind. Number 1. Second one, locally, especially with Morinzi and RGGL, just daily 4, 5, also enough success. Their painful swelling of the joints or the skin will slowly go away. And along with them, our soap, DXN soap. These 3 combinations. This is needed. And what happened in that case, very interesting. That fellow comes every meeting and says, you know, all the medicines over. Then I locked up myself and I didn't want to live. He left the college, smelling always, and his brother tried all, he gave all medicines. Then finally one day, DXN came. Okay. RGGL, and he gave him 2 sets. After 1 week, he went to check whether he has taken. He has not taken because he was frustrated. He wanted to commit suicide. Yes. Then this fellow went and slapped him. Said, if you have belief in me, you take this as a last medicine. Okay. He begged him. And he took it for 21 days, completely cleared. He is now a triple diamond. His volume is 8-10 lakhs. Under him there is FRCS Dr. Epan Koshi. So 3 products, RGGL, Morinzi and soap also. Yeah. Morinji daily, they can take 30 ml
50 ml with equal water, anytime, daily 2 times. Okay. Moringa also double action. It will block the pain sensation from the area of the pain in any disease to the brain. That is immediate traffic block. Okay. So the pain is there, it is. And that happens very urgently. Then the real repair of the nerves will take some 2-3 weeks. Joint pain, rheumatoid arthritis, rheumatoid arthritis is also like psoriasis. So there are so many types of diseases for which people didn't know, nobody did research. For that they need fund everything. But after this came, they were surprised at our patients. They said 3 days, 4 days. She's talking to everybody in India. My joint pain gone, like that. Yes. So see, something is there. That's why it is. We'll have the link also, madam, for this testimonial. We'll get benefited also. Link for this YouTube. Is there. Then what else we will see? Whatever, there is a small book also. Okay. Testimonial officially, I should not say about other person. Okay, that will be artificial. The person should come on the stage and say. That is testimonial. It is clear. It is clear, madam. Thank you so much. طبعا ابو امير ايش رايك نسجل الاجابات ونكمل الاسئله ونودعها ولانه لا تطول كثير. عندنا ام وسام الاستاذ السمر من اول منتظره واخوه واخوات. لو نسجل كل الاسئله والاجابات وانت بعدين تختصر الاجابات كلها، ايش رايك؟ انا قصدي ممكن حتى نرسل لها بعدين الاسئله وتعطينا مقاطع صوتيه، هي حتكون مختصره يعني اعتقد. اذا كان وقت البرنامج خلاص ما عاد يسمح يعني. والله طولنا عليك حتى انت والاخوه والاخوات ايوه بس ما في مشكله، بس وقت صلاه المغرب يعني راح يعني، لكن ماش مشكله. لقد 6:30 الحين. ما ادري ايش رايكم ام عباد الله يحفظك، اللي كنت اقول نختمها مع القائد الحبيب ما دام ابو صهيب استاذنا الحبيب القائد يشرفنا. والله نختمها الحقيقه يعني كرمال حضرتها، بما انه عم بيقول الدكتور ممكن يبعث لها الاسئله ممكن ترد عليها ويترجم لنا اياها تمام بحيث توصل لاكبر عدد ممكن. هلا العدد مثل ما كون شايفين تناقص، فممكن الاسئله تجي اجوبتها مختصره اكثر. ما شاء الله من الساعه 3 الابطال. اذا فرصه يا ام عباده، ايش تقولي للدكتوره وننتقل لابو صهيب ومره واحده تترجم. طبعا انا خلاص خلصت. احيي الدكتوره واشكرها، وهكذا تعودنا عليها وعلى زوجها انهم معطائين من يوم نعرفهم. هذه كلمتي لها، شكرا كثيرا. تخيلوا لو رحنا نستشير دكتوره معينه كم بندفع وتعمل لك روشته ومع السلامه. لكن شوفوا الحين معنا ومستعده باوقات اخرى. لها الشكر الكثير هي ولزوجها. وننتقل لام عباده ايش تقول، ثم ختامه مسك قائدنا ابو صهيب ايش يقول للسفيره في هذا الوقت. تفضل يا ام عباده. وقبل هذا بس اريد اجيب بشاره فقط للي سالت عن الصطفيه، ان في لها علاج ان شاء الله بنقولها عن طريق الاستاذ جمال. هي شيء ما هي عندك عند ابو زكريا بنت خالته بنت خالته. طيب ان شاء الله تمام. ونفيد الجميع ان شاء الله بعد نتكلم. تمام الله يحفظكم. طيب وام عباده ايش تقول للسفيره؟ والله الله يبارك فيها يا رب، ما شاء الله تبارك الرحمن. بعد هذا العمر بدي اكس ان وعمره حتى كمان في المجال الطبي، ولحد الان العطاء لا ينفد. يعني عم تعطي وهي ما قالت ابدا انه اخر سؤال. نحن اللي قلنا انه اخر سؤال. ما شاء الله. شكرا لها وشكرا لحضورها معنا. شكرا لوقتها الثمين اكيد يلي اعطتنا اياه ونفعتنا فيه ونفعت الاخوه والاخوات جميعا. وبدنا منا فقط نهايه اللقاء انه رب العالمين يمدها بالصحه والعافيه. ونطلب منا نصيحه فقط لكل عالم دي اكس ان وتخص المراه بالذات. وشكرا. طيب والاستاذ مهدي والاستاذ عمار عبر الراكع جونا اخر شيء الوجوه الطيبه ما نقدر نردهم. يلا ايش تقول للسفيره مره واحده مشان نختمها ابو صهيب وخلاص، وبعدين ابو امير بيختمها يعني. ابو عمار الحبيب المعطى. اول شيء يعني اقول شكرا لكم جميعا. شكرا للاستاذه. طبعا انا في العراق وفي منطقه يعني من الساعه 3:30 احاول
انه التحق معاكم، لكن ما استطعت ادخل الا قبل 46 دقيقه فقط. سبحان الله الانترنت عندنا، لكن مستمتع بالاجابات ما شاء الله. انت دائما معنا وانت بالقلب يا ابو عمار. الله يبارك فيك. ما شاء الله معلومات قيمه فعلا، ابهرتنا بالاجوبه، وهي ما شاء الله مستمتعه، وهذا يعني يدل على انه العطاء هو اقوى سبب للنجاح. تمام. سلام. الاستاذ مهدي، الاستاذ الحبيب مهدي، ما دام وصل، اذا سمحت استاذ وابير مره واحده لخص، ايش تقول للسفيره استاذ مهدي وانت اول مره تلتقي فيها؟ الميكروفون عندك شغال مغلق. المايك السلام مغلق. عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. لكم جميعا، الاستاذ السفير الملكي جمال المسعدي، الاستاذه ام عباده، الدكتوره السفيره من الهند، الاستاذ ابو صهيب، الاستاذ عمار عراك، وكل الاخوه، والاستاذ عبد الله المترجم الرائع. ربي يحفظكم، ربي يحفظ الدكتوره. الاسئله كانت رائعه جدا. انا طبعا كنت في لقاء مع السفير الملكي لؤي والاستاذ حسام في ديكسن الاردن، وكان اللقاء ايضا شيق، يعني من الساعه بال11 الى الساعه تقريبا 4، وانا ايضا بالطريق ردت احصلكم، ما قدرت احصلكم كان النت عندي ضعيف، بس هلا وصلت البيت والحمد لله انه حصلتكم. صار تقريبا مستمتع معكم اكثر من ساعه ونص تقريبا ما شاء الله. ربي الاسئله كانت رائعه جدا والاجابات اروع، وكلكم رائعين. ربي يكرمكم ويعطيكم الصحه والعافيه، الله يرفع قدرك. والأحد القادم تجيب لنا مشاركتك عن انطباعك عن الأردن العزيز. احنا من أول طيب ختامه مسكل أبو صهيب، ايش تقول أبو صهيب؟ تفضل. أنا كنت ناوي قبل ما يتكلم الأخ أبو صهيب، ممنون له على راسي قائدي الكبير أبو صهيب، أنا كنت ناوي أحكي قصة نجاحي اليوم، لكن إن شاء الله على الجايات. إن شاء الله إن شاء الله، لأن احنا من الساعة 3 والآن بإذن المغرب بعد شوي عندنا وعند الناس. الأحد القادم أبو صهيب، الختام لك أنت والدكتور عبد الله. يا أبا صهيب يا قائدنا الحبيب، تفضل. السلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله جميعا. بداية نشكر الدكتورة المبدعة، زوجة المبدع، الملهمة، زوجة الملهم. هي تعتبر جدتنا، وزوجها يعني أبونا جميعا. من خلالهم انتثر الخير، وما زالوا ينثرون الخير من خلال الدكتورة ومن خلال زوجها المبدع المتألق، اللي نصايحه ما تنتهي. كل الشكر لعطائهم اللي لا ينفذ ولا ينتهي، وكل الشكر لكل من التحق في هذا الجروب، أو خلينا نقول هذا اللقاء اللي يعمل المبدع الأستاذ جمال، اللي حقيقة يضفي عليه جمال. و من خلال الأستاذ جمال دكتور الأستاذنا السفير الملكي جعلنا أن نلتقي مع هكذا يعني كبار لم نكن في يوم من الأيام نفكر أن نلتقي بهم، إلا نقول في السفرات الدولية أو الرحلات الكبيرة، وقد لا توافق رحلتنا مع رحلتهم. لذلك كل الشكر لك يا أستاذ جمال على يعني جعلتنا أن نلتقي مع من كنا نحلم أن نلتقي بهم يوما. شكرا لكم جميعا. ما أريد شكرا جزيلا. كلكم شكرا لكم جميعا لأنهم كلكم مبدعين. الدكتور عبد الله، الأستاذة أم عبادة، كل من شارك. لا تنسى الأستاذة دارين، أي كانت المقدمة حق المحاضرة التعريفية في البداية، قد نسينا إن إحنا كنا مع تعريف وجدنا. أكيد. الأستاذة دارين اللبوة، زوجة الأسد الحبيب. نعم أبو مصطفى. بارك الله فيكم جميعا. شكرا أيضا للجميع. وسنختم مع الدكتورة الآن. Dr. Rathna Vazubal, thank you so much for being with us in this program. Actually, it was very, very interesting, and it was a big honor for us all to have you with us this evening. Actually, all leaders actually are thanking you, madam, for being with us. They all say that you are a giving person. You are a giving person through your answers. You answer in details, and this is this is a trait, a very good and positive trait. He said, all are saying about you, madam, that you give details, you are giving, and even you did not complain about the time, because we have taken much time from your, your precious time, and we are concerned about this actually. And we come to the end of this program. We thank you so much, and we still have questions actually
if you allow us, we will send the questions, short questions. Mail. Yeah, and Email. I will get your email, and I will send you these short questions if possible, to have short answers also for this. So thank you so much for being with us. Everybody is thanking you also, and Dr. Vasubal also. نفتح الميكروفونات ونحييها ونودعها كلنا اصدقاء. شكرا جزيلا دكتوره. نفتح الميكروفونات يا شباب، نفتح الميكروفونات. شوفوا هؤلاء المعطائين هم اللي كانوا السبب في نشر الشركه والفكره الى كل مكان. شكرا لهم. Thank you so much, madam. وشكرا لكم انتم الموجودين. شوفوا كم كان العدد وانتم الصافي، انتم المئة الراحله. تحياتنا لكم. نعم، مداخله من انعام. تفضلي انعام. استاذ جمال، مداخله تحفيزيه بنهايه اللقاء، ما بصير بلاها. يا سلام. طيب وام وسام وعلى محمود الاخوات شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نعمل؟ نصيب هاي تحفيزيه، ما سؤال. يلا تفضل. اهلا وسهلا. في واحده رسلت لي شيك $9000، قال هذا ما يحفزكم؟ ما ادري هي موجوده الان ولا لا. اي والله بيحفز كثير. طيب يلا تفضلي يلا نعم. السلام عليكم ورحمه الله. في تلك الرحله الدكسينيه. ورحمه الله وبركاته. نعم، في تلك الرحله الدكسينيه نحتاج إلى لحظة هدوء وسلام، إلى هدنة مع الحياة والأحلام، إلى صمت يكتم ضجيج الاستسلام، وعزلة عن القاع لنعيد حساباتنا مع الأوهام. نحتاج للحظة إصرار قبل أن يعقد في الغصن الثمار، قبل أن يشعل في الموقف نار. أشرقت دقيقتين قبل أن يشرق نور الصباح وتنزل النجوم في البطاح، وقبل أن يصحو الشذا في الأقاح. أعطيتني وعدا أن تضحك الحقول وتكثر الغلال، والليل لن يطول وستمتلئ العناقيد وتفرح الدوار. ستتحول التلال لجبالا حيث يحل المحال، وستمضي الليالي الطوال بأمل وعهد وطموح لا بخيال. تهاوى البريق الدكسيني ثورة على الأمنيات ليس تهدى، خسر الأمس حلمه وبالتحقيق اليوم حقه استردى. وأي فجر كان ضياء مذ دخلنا بوابة النجاح أوفى، وأي بحر كان أعظم تدفقا ورفدا. الأمل أنار لنا دربا أم الإنجاز حقا؟ أيهما كان أسدى؟ ستقف أهدافي كلها خشوعا وإكبارا أمام درب عنه لن أتردى. ولا تسألني عن أي كلام، فدرج العلا قد قيل فيه ما هو أوفى وأجدى. ما قعدنا عن الإنجاز والتحقيق، وقد جزنا إليك الحدود من كل صخب غورا ونجدا. من كل بلاد خضنا ركوب البحر للسفارة خضنا، لا عواصف تهزنا وكنا لليأس طاردا وأردا. بفخر أقولها لإخلاص، بفخر أقولها لإخلاص. أنت أحق الناس شكرا وأجدر القادة حمدا. فكلما تخطى أجواؤنا تحد، إلا وجعلت له النار لحدا. تحسم الأمور بحذر وحكمة ووعدا. أنتم سفر فخر يبقى كما المجد خطة، لكم أثر وآثار في الحق تحكى. لم تعد ترهبنا الأيام والآمال كبرا وصدا. سيشرق الغد عند أحفادي لهبا وجدا. ميثاقي وعهدي عندكم عمل بجد، وليس نقضا لذاك العهد أبدا. سأشد الرحال إليك DXN، وسأترك من بعد من أبى وتصدى، وسألبس الزهو عقدا ومجدا. بمجالسكم يطيب الكلام والإنجاز والعمل الدؤوب جدا. فطبتم وطاب كل ثابت الخطى مستعدة، ودمتم بخير. محدثتكم إنعام محمد. يحيى الله استاذ انعام. يعني ختامه انعام ومسك الختام. ومباشر احد الاخوه يقول لي استاجر منزل من DXN، وصاحبته $9000 ما نعلن عنها الا اذا وافقت رسلت لي الشيك. هذه يا اخواني واخواتي نعمه كبيره. تخيلوا صحه وثراء وعطاء وتلاقي. كيف نشكر الله نختارنا بين العالمين هؤلاء اللي في الشارع والمتهربين والمحرمين، وحسبنا الله ونعم الوكيل إن اختاركم الله يا أخوة. هذا يحتاج قياما لليل شكرا لله. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الشاكرين الذاكرين الموفقين لنجاح الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. حياك الله أستاذ جمال. حياكم الله جميعا. استودعكم الله. الله معكم. الله يحفظكم.
أرونا تسلمي لي يا أم عبادة، تسلمي لي والله العظيم، ترفعي طاقتي للمليون. لك كيف ما بدي أذكرك، كيف ما لك الكل لازم يذكروك، عن جد أنت مصدر طاقة لنا. نحن بنفتخر لما بنذكر اسمك يا ست أم عبادة. يعني خلي العالم والناس كلها، مو بس DX، الكرة الأرضية كلها تضج وتعرف نحن شو. الله يبارك لنا فيكي، والله يخلي لنا إياكي، وإن شاء الله تضلي دائما مصدر ثقة وطاقة لنا. الله يبارك لنا فيكي يا رب.